بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن فعاليات مهرجان سمو الأمير الوالد للهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان الذي يقام على شرف سيف حضرة صاحب السمو الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه، حيث تأتي التوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى. تأتي التوجيهات بإقامة هذا المهرجان الكبير، تأتي التوجيهات بالدعم السخي والمكارم المتتالية والمتتابعة على ملاك الهجن على هذا الميدان، ميدان التحدي. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم، ليوم اللقاية، هو عبارة عن إقامة 28 شوط للفترة الصباحية، جوائز عينية قيمة، سيارات رصدت للفائزين بالمراكز الأولى، إضافة إلى جوائز نقدية قيمة من المركز الثاني وحتى المركز العاشر. بينما الفترة المسائية ستشهد إقامة أشواط الرموز. إذن يوم حافل هذا اليوم، الثلاثاء 21 من يناير من عام 2020 الموافق ل26 من جمادى الأولى لعام 1441 للهجرة. هذا هو الشوط الأول الرئيسي. يستعد مشاهدينا الأعزاء للانطلاق هذا الشوط، وجائزة هذا الشوط جائزة عينية قيمة، سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي رصدت للفائزة بالمركز الأول. نتمنى التوفيق للجميع. 28 بكرة حاضرة متواجدة في هذا الشوط. أرحب أيضا بالمشاهدين الكرام عبر قناة الريان الفضائية، قناة الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن. مرحبا بالمشاهدين في كل مكان وبالمستمعين الأعزاء عبر أثير الراديو أينما يصلكم أثير قناة الريان الفضائية وإذاعة الهجن. الترحيب أيضا بالسادة الحاضرين معنا هنا على أرضية الميدان. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين وطيب المشاهدة والسعادة للسادة المتابعين أمام شاشة التلفاز. فمرحبا بالجميع. ما هي إلا لحظات وينطلق هذا الشوط بمشاركة زعفرانة، عشم، ظن، منوة، قمة، تيماء، مذخورة، كرى، مشهورة، جبارة، العزوم، غزلان، سمحة، بيضة تشارك، العبور، الجزيرة، الفايزة، الجازي، شعاع، ثقة، الريم والغزيل. 28 اسم حاضر ومتواجد في أقوى أشواط اللقاية للفترة الصباحية. مسافات هذا اليوم هي 5 كيلومترات. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق الشوط الأول، الشوط الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. بسم الله نبدأ، فهب لنا من أمرنا يا ربنا رشدا. أسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والناموس والخير لكل المشاركين. الله يوفق كل المشاركين اليوم ويسعدهم وينومسهم اليوم. مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول غزلان، تعود ملكية غزلان لحسن بن حمد بن راشد الجفال النعيمي على المركز الأول. ننتقل إلى المركز الثاني، وصلت منوة لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة، يقدم منوة على المركز الثاني. الدور دور المركز الثالث، تصل عشم طارق بن عبد الله بن علي العجمي مع المركز الثالث. الدور دور المركز الرابع، ومن تتقدم يصل شعار الزقيبة مع جبارة لراشد بن عبد الله الزقيبة مع المركز الرابع. المركز الخامس زعفرانه لعبد الله بن حمد بن سالم بن هدفه بن نقادان. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم للمراكز المتقدمة الأولى في هذا الشوط الأول. أقوى أشواط اللقاية للفترة الصباحية، شوط إنتاج على ما يبدو، شوط إنتاج
شوط الإنتاج الأول الرئيسي مشاهدينا الأعزاء لمن ناموس الإنتاج اليوم، لمن ناموس هذا الشوط الأول الرئيسي. نتمنى التوفيق للجميع. العودة إلى مقدمة الشوط إلى منوة أو من خطفت المقدمة الجزيرة أو نحاول ناخذ رقم المركز الاول تحمل 26 ثقه لسالم بن محمد بن قحيز، على ما يبدو بانه شعار بن قحيز بالفعل اللي على المركز الاول. حصل تغيير من قبل منوه لصالح بن حمد بن صالح. بوشريده خطفت المقدمه، خطفها ابو حمد، خطف المقدمه، خطف الصداره. شعار صالح بن حمد بوشريده احد اخطر المشاركين، احد اقوى المضمرين على الساحه. خطفت المقدمه منوه، بينما المركز الثاني تصل فيه ثقه لسالم بن محمد بن بخيت آل بحيح بن قحيز حاضر مع المركز الثاني. ننتقل الى المركز الثالث، تصل غزلان لحسن بن حمد بن راشد الجفال النعيمي. دور المركز الرابع تصل زعفرانه عبد الله بن حمد بن سالم بن هدفه مع المركز الرابع. بينما دور المركز الخامس تتقدم في المركز الخامس جباره لراشد بن محمد بن عبد الله الزقيبه. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء ايها الحفل الكريم للمراكز المتقدمه الاولى. العوده الى منوه على المركز الاول، منوه بوشريده على المقدمه على المركز الاول على صداره الشوط. هذه منوه على المركز الاول على صدارة الشوط. بوشريده اللي اليوم يجس النبض، مشارك في أشواط الرموز. الله يوفقك يا أبو حمد، الله يوفقك ويوفق إخوانك المشاركين. المركز الثاني تصل فيه ثقة سالم بن محمد بن قحيز، يقدم ثقة على المركز الثاني. بينما دور المركز الثالث تصل زعفرانه. هناك زعفران يا راعي زعفرانه عند خط النهاية. الزعفران والنيسان بترول ستيشن بالانتظار يا راعي زعفرانه. عبد الله بن حمد بن سالم بن هدفه يقدم زعفرانه على المركز الثالث. المركز الرابع تصل فيه الريم، أول نداء الريم لسالم بن خجين بن عايض العذبة، وهي صاحبة نقاط الريم في هذا الموسم، وبالتالي مرشحة ترشيح قوي لانتزاع الشوط. المركز الخامس، المركز الخامس تصل فيه سمحة لعلي بن راشد بن علي بن سلعان، من الأسماء أيضا القوية اليوم سمحة. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء أيها الحفل الكريم. النيسان بترول ستيشن لمن من هؤلاء المضمرين، لمن من هؤلاء السادة العمالقة اليوم. سيارة نيسان بترول ستيشن يا إخواني يا مضمرين يا أعزائي المتابعين. لمن السيارة اليوم، لمن الناموس. نتمنى لكم جميعا التوفيق، نتمنى لكم جميعا الخير. بدأت المنافسة على شدة في هذه اللحظات. بوشريده مع المركز الأول يقدم منوه، ولكن زعفرانه تخطف المقدمة. عبد الله بن حمد بن هدفه يقدم زعفرانه. بن سلعان أيضا شعاره يتدخل بكل قوة، يتدخل شعار بن سلعان في هذه اللحظات مع سمحة صاحبة سيارة في هذا الموسم، صاحبة عدة نقاط. سمحة تبحث أيضا عن الناموس اليوم، عن الفوز اليوم. لمن النيسان بترول ستيشن بن هدفه، والأقرب حتى هذه اللحظات بن هدفه سالم بن حمد بن عبد الله بن حمد بن هدفه، ولكن بن سلعان. وأيضا هجوم من العبور، يصل شعار بن ثلاب. هل تعبر العبور بسيارة النيسان بترول الستيشن مع بن ثلاب اليوم، أم الناموس مع بن هدفه، أم مع من تتقدم تيمة لمحمد بن علي بن حمد آل فهيدة مع المركز الثالث. المركز الرابع سمحة بن سلعان. المركز الخامس أول نداء للعزوم صالح بن علي بن حسين أبا السيقان يقدم العزوم. أيضا وصلت ظن عويضة بن خميس بن عويضة آل مريخي يقدم ظن على المركز الخامس. العودة إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول. الله يا سلام يا سلام. الناموس لمن من هؤلاء المضمرين، لمن من هؤلاء العمالقة. زعفرانة الكيلومتر الأخير. روح للزعفران يا بن هدفة، روح يا عبد الله يا بن حمد يا بن هدفة. النيسان بترول ستيشن العصا قوس. وش تنتظر يا بن هدفة، وش تنتظر يا محرق القلب بالنار؟ الناموس، الزعفران، النيسان بترول الستيشن والعصا قوس. وصلوك المضمرين. تيمة تصل
تيمة تصل، العبور تريد العبور، تيمة مع الفهيدة، تيمة مع محمد بن علي بن حمد. الفهيدة طارت تيمة وطارت العبور. زعفرانة لا يروح النيسان يا راعي زعفرانة، عادت زعفرانة مرة أخرى. بن هدفة بن هدفة بن هدفة بن هدفة بن هدفة مع النيسان. بترول الستيشن. زعفرانة تبغي الزعفران، زيده يا راعي الزعفران، زيده يا رمضان، تستاهل الزعفران. عطها طاسة زعفران كاملة، عطها سطل كامل من الزعفران، غرقها بالزعفران، سبحها اليوم بالزعفران، تستاهل الزعفران. العبور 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 العبور. الله، عبرت العبور، عبرت العبور. او الزعفرانة تصمد، الزعفرانة تصمد، الزعفرانة تصمد، الزعفرانة العبور. ولكن الزعفرانة سلام يا الزعفرانة سلام. تهانينا والناموس لعبد الله بن حمد بن سالم بن هدفة. المركز الثاني العبور لمحمد بن راشد بن تلاب الهاجري. المركز الثالث وصلت تيمة لمحمد بن علي بن حمد آل فهيدة. المركز الرابع، المركز الرابع وصلت العزوم لصالح بن علي بن حسين بالسيقان. المركز الخامس، المركز الخامس عشم لطارق بن عبد الله بن علي العجم. إذا تهانينا والناموس لمالك زعفرانة عبد الله بن حمد بن سالم بن هدفة. إذا شوط ناري، شوط مولع هذا الشوط الماضي. الشوط الأول الرئيسي كانت المنافسة ما بين العبور لمحمد بن راشد بن تلاب بن جليمد الهاجري وما بين زعفرانة لعبد الله بن حمد بن سالم بن هدفة. ولكن زعفرانة صمدت في الأمتار الأخيرة رغم الضغوط المتوالية والمتواصلة من العبور. 7 دقائق 34 ثانية 38 جزء من الثانية هو التوقيت الزمني لزعفرانة. تهانينا والناموس على انتزاع النيسان بترول ستيشن. والمركز الأول لعبد الله بن حمد بن سالم بن هدفة. المركز الثاني لما قصرت العبور قدمت عرض تشكر عليه، قطعت المسافة في 7 دقائق 34 ثانية 54 جزء من الثانية. التهاني والناموس لمالك العبور محمد بن راشد بن تلاب الهاجري. تهانينا أيضا والناموس للوالد راشد بن تلاب الهاجري وأنجاله الكرام. المركز الثالث وصلت فيه تيمة، قطعت المسافة تيمة في 7 دقائق 35 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك تيمة محمد بن علي بن حمد آل فهيدة. التهاني والناموس لجميع الفائزين. أيضا الشوط القادم هو شوط رئيسي. جائزة هذا الشوط جي امس بيك اب رصد للمركز الأول. نتمنى إن شاء الله توفيق للجميع. ينطلق شوط القعدان والكلمة للزميل مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم وأرحب بحضراتكم في هذا اليوم الثلاثاء 21 من يناير 2020 في صبيحة هذا اليوم الخاص بسن اللقاية. أحييكم في هذا المهرجان السنوي الكبير على سيف حضرة صاحب السمو والأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني يحفظه الله ويرعاه. نتواصل بتواصل الأشواط الصباحية في هذا اليوم ومن ال5 كيلومترات، ومع الأشواط الأولى الخاصة بالإنتاج. انطلقنا وعلى بركة الله توكلنا. ننطلق مع هذه الأسماء العملاقة في هذا الشوط الرئيسي الخاص بالقعدان. نتمنى التوفيق إن شاء الله للجميع، وننطلق مع هذا الشوط الذي خصص له جائزة سيارة لصاحب المركز الأول، جوائز نقدية قيمة إلى المركز العاشر. ننطلق مع هذا المسار، نتابع الصدارة والمقدمة. المركز الأول الرقم 1 على المركز الأول
شاهين محمد بن جار الله بن حمد بن ضرمان مع مقدمة الشوط. المركز الثاني أعتقد شعار العطية من واقع الشعار، وهذا مزعل بالفعل للسيد عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الثالث شهلول على المركز الثالث بشعار بن عايض، وهذا محمد بن علي بن حمد آل فهيد المري ينطلق على المركز الثاني مندفعا مع هذا الشعار الكبير باحثا عن تحقيق المركز الأول في هذا الشوط. المركز الثالث شعار مميز ينطلق، وشعار البطين سالم بن حمد بن علي البطين المري ينطلق مع العمال اللي يحتل المرتبة الثالثة. والمركز الثالث العطية أعلناه قبل لحظات وهو بالمركز الرابع، شعار من شعارات العطية وهو مزعل، وملكيته تعود لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الخامس هذا هو صاحب المركز الخامس سلهود. على المركز الخامس ينطلق سلهود للسيد عايض بن محمد بن مسفر آل فطيح اليامي قادم من المملكة العربية السعودية للمشاركة في هذا الشوط، يبحث عن تحقيق الناموس. المركز السادس، نشوف المركز السادس بلمحة سريعة. على المركز السادس مغامر محمد بن سعود بن ناصر العجمي. عندنا تغيير حصل مع المركز السادس، وهذا زاهي للسيد سالم بن جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي المري على المركز السادس. شعار جميل وأداء ولا أروع في هذا الشوط الرئيسي. يا سلام، شوطنا الأول الرئيسي الخاص بالقعدان، شوط الإنتاج في هذا المهرجان الغالي، في هذا المهرجان الكبير، في هذا المهرجان الذي يحظى بالرعاية التامة من سمو سيدي أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. يا سلام، أبناء قطر يشاركون، أبناء الخليج، مشاركة خليجية واسعة في ميدان التحدي هنا بمنطقة الشحانية. يبحثون عن ماذا؟ يبحثون عن الترتيب وعن التنظيم الأروع في عالم السباقات الهجن، يبحثون عن الجوائز القيمة، يبحثون أيضا عن السيارات والرموز والترتيب الأكثر من رائع في ميادين دول مجلس التعاون الخليجي. عندنا في الشحانية. مرحبا بكل عشاق الأصالة، مرحبا بكل الحاضرين، مرحبا بكل من حضر، من يتابع. أيضا نرحب بكل عشاق سباقات الهجن في الخليج اللي يتابعونا على الهواء مباشرة، بثا ونقلا حيا مباشر عبر شاشات قناة الريان وقنوات الدوري والكاس. يا سلام، نعود إلى المركز الأول، إلى مقدمة الشوط الرقم 1 شاهين محمد بن جار الله بن حمد بن ضرمان على المركز الأول يقود الأسماء. المركز الثاني بن عايض مع المركز الثاني مع شهلول. الرقم 1 والرقم 2 في صراع وبحث عن تحقيق الناموس. يا سلام، المركز الثاني محمد بن علي بن حمد آل فهيد المري والعطية قادم بكل قوة. هذا المشاغب قادم بكل قوة. هذا المشاغب ينطلق مع المركز الثالث، يتابع ابو خالد ومزعل عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المركز الرابع. شوفوا الشكل الجميل، ينطلق على المركز الرابع مع رعد عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري. الشعار التاريخي على المركز الرابع. المركز الخامس بن ثويني خطير ينطلق على المركز الخامس مع زاهي مع سالم بن جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي المري. يا سلام، الشوط الرئيسي لمن 5 أسماء في موقع واحد تقريبا. لكن العطية المركز السادس خلونا نعلن بالنوار. على المركز السادس حمد بن نوار بن دخيل الله بن عديس العتيبي يقوده ويضمره سلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي مع مصدع. يلا يا راعي مصدع، يا سلام، الكيلومتر الأخير راح والعطية راح والناموس راح. يا بن ثويني، يا بن نوار ويا بن عايض. يا سلام،
السيارة لمن؟ الشوط الرئيسي لمن؟ العطية بدأ يخطط، العطية بدأ بالتكتيك. هذا المشاغب بن ثويني خطير، بن ثويني خطير. الشعار التاريخي، شعار بالنايفة، هذا الشعار التاريخي على المركز الثاني، مع المركز الثاني مع رعد. ولكن ازعلهم مزعل، والله ازعلهم مزعل العطية، جود مورنينج للمشاغب، جود مورنينج للعطية. صباح الخير يا العطية، صباح الخير يا المشاغب. محمد بن خالد بن عبد الله العطية يفوز بهذا الشوط مع مزعل. المركز الثاني رعد لعبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري. المركز الثالث زاهي لسالم بن جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي المري. المركز الرابع شاهين لمحمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان. المركز الخامس بنشوف بعد لحظات. المركز الخامس بالإعادة إفادة على المركز الخامس. تهنئة خاصة نزفها لصاحب المركز الأول مزعل، ومن حقق الناموس في هذا الشوط الرئيسي الأول. شوط رئيسي، المركز الأول سيارة وناموس ولا أروع. ومنين؟ ومن الإنتاج يا محمد يا بن خالد يا العطية. جود مورنينج يا أبو خالد، جود مورنينج لأبو خالد على هذا الفوز. صباح الناموس، صباح الفوز. 7 دقائق 32 ثانية 59 جزءا من الثانية توقيت مزعل عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. تهنئة لأبو خالد على هذا الفوز المستحق حصوله على السيارة. الشعار التاريخي شعار بالنايفة يحل بالمركز الثاني. 7 دقائق 34 ثانية 36 جزء من الثانية. صاحب المركز الثاني رعد لعبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري. تهانينا والناموس لبن نايفة. والمركز الثالث 7 دقائق 35 ثانية 18 جزءا من الثانية. هذا هو زاهي لسالم بن بخيت بن جابر بن ثويني الجربوعي المري. والمركز الرابع أعلنا شاهين. والمركز الخامس رقم 6 ذباح صالح بن سعيد بن عبد الله بالحول المري. تهانينا والناموس للجميع، تهانينا والناموس لكل الفائزين بهذا الصباح. تستمر منافسات هذه الأشواط الصباحية الخاصة بالإنتاج، وأتواصل بدوري أنا معلقا على شوطنا الثالث في هذا الصباح. شوط خاص بالإبكار إنتاج طبعا، وجائزة الشوط سيارة نيسان بترول ستيشن هدية لصاحب المركز الأول. جوائز نقدية قيمة إلى المركز العاشر. نتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله. ننطلق مع هذا الشوط المليء بالأسماء والمليء بالشعارات الحاضرة والمنطلقة في هذا المهرجان الكبير، في هذا المهرجان الغالي الأروع في عالم سباقات الهجن، الذي يضم شريحة كبيرة من ملاك الهجن بالخليج حاضرين ومشاركين في هذا المهرجان في عام 2020. مرحبا بالجميع. أنتقل في هذه اللحظات للتعرف معكم على المراكز الخمسة الأولى، والبداية مع من؟ البداية عند شعار بوشريدة وصالح بن حمد بن صالح بوشريدة العذبة، وهذه علاج على المركز الأول بشعار بوشريدة. المركز الثاني غند محمد بن محسن بن ديلة مع المركز الثاني. انتقل بدوري الى المركز الثالث لاتعرف على صاحبة المركز الثالث، وهذه بروق خميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. والمركز الرابع الظبي حمد بن ناصر بن راشد بن محمد الدويكي. اعتقد بان من السلطنة هذه ابو سعيد
من السلطنة قادم على المركز الرابع. المركز الخامس شعار من شعارات سندباد قطر على المركز الخامس، وهاي الشامخة على المركز الخامس. صالح بن حمد القمر النابت مع المركز الخامس. هذه النتيجة المبدئية يا اخواني. المراكز الخمسة الاولى التي اعلنتها لحضراتكم. اعود الى علاج النفس. دائما الفوز والانتصار يا ابو شريدة هو علاج لنفوس ملاك الهجن، الا وهو الفوز والانتصار، وخصوصا في مثل هذه المهرجانات الكبيرة التي يهتم ملاك الهجن بالحضور والمشاركة ايضا والترتيب الاكثر من رائع. يا سلام. المركز الاول علاج بشعار صالح بن حمد بن صالح بوشريدة العذبة مع المركز الاول مع صدارة ومقدمة الشوط. المركز الثاني غند محمد بن محسن بن ديلة على المركز الثاني. المركز الثالث المركز الثالث بشعار المريخي مع المركز الثالث، وخميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي مع المركز الثالث، واسمها بروق على المركز الثالث. المركز الرابع سندباد قطر يتواجد وينطلق على المركز الرابع وهاي شامخة على المركز الرابع. صالح بن حمد بن القمر النابت مع المركز الرابع. والمركز الخامس قادم من دولة الكويت سالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري، اعتقد من الكويت. هذا من الكويت ولا من السعودية؟ على المركز الخامس وهي العنود. على كل حال مرحبا بكل أبناء الخليج في ميدان التحدي هنا في قطر المحبة. يا سلام. الله يا ابو شريدة طامح بتحقيق السيارة نيسان بترول ستيشن في هذا الشوط المميز، هذا الشوط المليء بالاسماء. والله العظيم اسماء اراها بعد المراكز الخمسة والشعارات خطيرة يا ابو شريدة. الله يعينك في هذا الشوط يا ابو شريدة. على كل حال اتمنى التوفيق لك ولاخوانك المشاركين. اعصابك اليوم اعصاب مميزة ابو شريدة. اليوم ابو شريدة احد الاسماء واحد الشعارات اللي تشارك دائما ويهتم دائما هذا المالك في الاشواط الرئيسية الاولى، يهتم في الاشواط الاولى. سندباد قطر على المركز الثاني والرقم 5 تنطلق الشامخة صالح بن حمد القمرة النابت مع المركز الثاني. المركز الثالث المريخي على المركز الثالث، وبروق بشعار او المركز الثالث غند محمد بن محسن بن ديلة. والمركز الرابع الرقم 11 العنود سالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري. والمركز الخامس هذه اللي بالمركز الخامس بروق خميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. خلاص اعلنت المراكز 3 مرات، اعيد المراكز التي تنطلق المراكز الخمسة الاولى. ولكن بدأ الصراع حلوت المنافسة. شوفوا الشعار متدخل، وهذه مطرة من الجانب الآخر يا أخواني، ديروا بالكم عليها. رقم 3 عبد الله بن حمد بن محمد بن صلعة المري على المركز الثالث قادمة، والعنود تقدمت. بدأ الصراع. الموقع وين يا أبو سعيد؟ الموقع وين؟ عند لوحة 1200 الله. المريخي هل روضة راشد على الهواء مباشرة. يتابعون الآن أركان بن جهويل قادمة، ولكن المريخي وراعي مطرة قادم والسيارة لمن؟ المريخي هل روضة راشد على الهواء مباشرة. يتابعون يطمحون بتحقيق الناموس. يا سلام. بن جهويل خطير والله خطير بن جهويل. اوه سلام. المريخي مع
مطرة قادمة بكل قوة، مطرة بوصلعة، ولكن المريخي هل روضة راشد؟ احتفلوا احتفلوا احتفلوا، الفوز فوز بروق، الفوز فوز بروق، الناموس لبروق، الناموس لبروق، المريخي هل روضة راشد؟ يا سلام، جود مورنينج للمريخي، جود مورنينج لأهالي روضة راشد على الهواء مباشرة بصوتي إلى روضة راشد. يا سلام، الناموس للمريخي، الناموس للمريخي، تستحق الناموس يا المريخي، والله العظيم تستحق الناموس، يستحق المريخي هذا الفوز. واهالي روضة راشد صباح الخير يا اهل روضة راشد، تهانينا والناموس، فوز المريخي. خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي فاز بالسيارة في هذا الصباح. المركز الثاني مطرع عبد الله بن حمد بن محمد بوصلعة. المركز الثالث أركان محمد بن سعد بن محمد بن سالم بن سعد شعار بن جهويل. المركز الرابع غند لمحمد بن محسن بن محمد بن محسن بن ديل. المركز الخامس الشامخة صالح بن حمد آل قمران نابت، تهانينا والناموس على هذا الفوز. تهنئة للمريخي، جود مورنينج لهالي روضة راشد، صباح الخير، صباح الناموس، فوز بروق بالسيارة وحصولها على السيارة. تهنئة للمريخي. 7 دقائق 32 ثانية و79 جزء من الثانية، بروق بالشعار السيد خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي زميلنا المميز، تهانينا والناموس. المركز الثاني مطرة عبد الله بن حمد بن محمد بوصلعة، فاز بالمركز الثاني مع مطرة. توقيتها الزمني 7 دقائق و35 ثانية 13 جزء من الثانية، تهانينا والناموس. المركز الثالث يا أركان محمد بن سعد بن محمد بن سالم بن سعد، هذا شعار بن جهويل، فاز بالمركز الثالث 7 دقائق 35 ثانية و70 جزءا من الثانية، تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، هنا في مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. انطلاقة شوطنا الرابع للقاء القعدان الإنتاج، ومن مسافة 5 كيلومترات جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب. انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات على بركة الله. أتقدم مباشرة مع المركز الأول،
هنا الشبل بشعار عبيد بن راشد بن سالم. آل سنيد المري يتقدم مع المركز الأول من يحتل الصدارة. المركز الثاني، ثاني الأسماء وثاني التحديات، يصل المتحد علي بن طحنون بن جابر. آل جبران المري يقدم لنا المتحد على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصل في ثالث الأسماء هداج عبد الرحمن بن راشد بن محسن بن حمد بن عبدان. يقدم لنا في هذه اللحظات هداج على ثالث الأسماء. المركز الرابع، رابع التحديات، وصل غياض مع المركز الرابع. خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم في هذه اللحظات مع غياض على رابع التحديات. المركز الخامس وصل صخر مع المركز الخامس. علي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية يتقدم في هذه اللحظات مع صخر على خامس التحديات. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع المتحد مع المركز الأول علي بن طحنون بن جابر. علي بن طحنون بن جابر آل جبران المري يقدم لنا المتحد على أول الأسماء. المركز الثاني وصل غياض على ثاني الأسماء بشعار خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثاني. والمركز الثالث الشبل مع المركز الثالث عبيد بن راشد بن سالم آل سنيد المري يتواصل في هذه اللحظات مع الشبل على ثالث المراكز. المركز الرابع العابر يصل في هذه اللحظات هنا بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم هنا مع العابر على رابع الأسماء. المركز الخامس، خامس الأسماء وخامس التحديات. المركز الخامس صخر مع المركز الخامس هنا بشعار علي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية يتقدم في هذه اللحظات. ولكن أرى التغيير من قبل من يتقدم في هذه اللحظات. هنا مشرف محمد بن سعد بن علي آل فهيد المري يتقدم مع مشرف. وأيضا أرى التدخل من قبل ممدوح محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم في هذه اللحظات مع ممدوح من غير بدوره إلى المركز الخامس. ولكن متابعينا الكرام مشاهدينا أينما كنتم، أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. من يتقدم هنا المشاغب مع غياض على أول الأسماء. خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم المشاغب في هذه اللحظات هنا في شوط الإنتاج، شوطنا الرابع للقاية القعدان. الله يا غياض، ولكن حذاري من العابر مع المركز الثاني. خليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم مع العابر على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصل بن سنيد، وصل عبيد بن راشد بن سالم آل سنيد المري يقدم لنا الشبل في هذه اللحظات. وصلت الأسماء، وصلوا المنتجين، وصلت الشعارات في هذه اللحظات. يتقدم هنا المتحد على رابع الأسماء علي بن طحنون بن جابر آل جبران المري يتواصل هنا مع المتحد. وأيضا أرى القدوم هنا من قبل مبشر مبارك بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري، وأيضا ممدوح محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم مع ممدوح البرنس في هذه اللحظات. ولكن أعود مع المشاغبة، هنا مشاغبات. محمد بن خالد العطية يتقدم في هذه اللحظات هنا مع غياض يا غياض 1200 ما تبقى عن خط النهاية. وهنا غياض خالد بن محمد بن خالد العطية
يتقدم مع المركز الأول المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، وصل ممدوح، وصل شعار البرنس، شعار بن عقيل، محمد بن طالب بن محمد بن عقيل، وأيضا وصل مشرف مع المركز الثالث محمد بن سعد بن علي آل فهيد المري. والمركز الرابع يتقدم رياض عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري. وأيضا يتقدم في هذه اللحظات وصل مجازف عقاب بن سالم بن محمد بن بخيت المري. ولكن أعود مع شعار العطية. رياض غير وانطلق مع المركز الأول عبد الله بن سعيد بن محمد المري. انطلق مع المركز الأول، انطلق مع رياض يتقدم مع الصدارة هنا في شوط الإنتاج. ولكن مجازف مع المركز الثاني، مشرف مع المركز الثالث. اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة، مشرف وصل مشرف. ولكن رياض الأمتار الأخيرة، اللحظات الأخيرة، مشرف ورياض. ولكن رياض، سلام يا رياض، سلام، تهانينا والناموس لمالك رياض عبد الله بن سعيد بن محمد المري المركز الثاني. هنا مشرف محمد بن سعد بن علي آل فهيد المري المركز الثالث غياض خالد بن محمد بن خالد العطية المركز الرابع. مجازف عقاب بن سالم بن محمد المري المركز الخامس. ممدوح محمد بن طالب بن محمد بن عقيل المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لمالك رياض عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري، من انتزع هنا شوط الانتاج، شوط القعدان، اللقاء الرابع، وانتزاع تويوتا لاند كروزر بيك اب. تهانينا والناموس لمالك رياض عبد الله بن سعيد بن محمد المري. التوقيت الزمني توقيت رياض، من انتزع المركز الأول 7 دقائق 31 ثانية 91 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني مشرف محمد بن سعد بن علي آل فهيد المري 7 دقائق 31 ثانية 99 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. وصل غياض خالد بن محمد بن خالد العطية 7 دقائق 32 ثانية 93 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات الصباحية ومنافسات رابع أيام هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق هذا الشوط الخامس خاص بالابكار، اللقاء ضمن هذه الاشواط الخاصه بالانتاج والمنتجين. تويوتا نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الاول مشاهدينا الكرام، وجوائز نقديه من المركز الثاني حتى المركز العاشر. نتابع هذه الاسماء، هذه الشعارات المتواجده في أشواط الإنتاج. أبدأ مع البداية وأتابع دوما هنا على مقدمة الشوط. فرج بن محمد بن طالب بن هليل يتقدم مع دوما مع أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء وصول من الدكتورة بشعار سالم بن حمد بن سالم بن هدفة، يتقدم في هذه اللحظات ويقدم لنا شعاره مع الدكتورة. مشاهدينا الكرام، متواجد شعار بن هدفة في هذا الانطلاق وهذا التحدي. هذا الشعار صاحب أول أشواط هذا الصباح، ولكن نتابع ثاني أو ثالث المراكز. هنا التقدم في هذه اللحظات من أقدار صالح بن حمد القمرة،
يتقدم شعار السندباد القادم مع أقدار مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء. بينما أتابع هناك أيضا وصول من شعار عبد الله بن سحمان بن عبد الله الغالي المري، ولكن التغيير هنا مشاهدينا الكرام من ظن غيرت سلطان بسالم بن خجيم العذبة، يتقدم في هذه اللحظات يغير مع ظن. وهناك أيضا الأسماء القادمة في هذه اللحظات، وصول من شديدة محمد بن هادي بن علي بن حفار. هذه التحديات الأولى مشاهدين الكرام متابعينا في كل مكان، مشاهدي قناة الريان الناقلة لهذه الأحداث والمنافسات ضمن هذه الرياضة، رياضتنا العربية الأصيلة بانطلاقات ميدان التحدي. أعود هناك مع البداية، أتابع الصدارة دوما هنا تنطلق في أول المراكز فرج بن محمد بن طالب بن هليل، ولكن بن هدفة حاضر في هذا الصباح. يقدم الدكتورة سالم بن حمد بن سالم بن هدفة، يتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام. الله شعاري زعفرانة، ولكن هناك من الجانب الآخر شعار السندباد قادم في هذه اللحظات، قادم مع أقدار صالح بن حمد القمرة، يتقدم في هذه اللحظات مع أيضا هذا الانطلاق. غيرت أقدار على الصدارة، ولكن شوف القادم. وصل التنويه محمد بن سعيد بن محمد آسفران، يتقدم ويقدم شعاره مع تواجد تنويه مع ثالث المراكز رابع الأسماء. ظن هنا تصل سلطان بن سالم بن خجيم العذبة قادم في رابع المراكز، بينما خامس الأسماء هناك القدوم. وصول من مختاره ملحان بن راشد بن حبيبة، يتقدم بن حبيبة قادم في هذه اللحظات مع مختاره. وهناك أيضا وحيش جابر بن فهد بن محمد آل زبدان. الله الأسماء، الله الشعارات. ووصول من شندارة سيف بن محمد بن سيف الجفالي النعيمي، الكل قادم مشاهدين الكرام. متابع هناك الشعارات والأسماء قادمة في هذه اللحظات، ولكن العودة إلى الصدارة، العودة إلى البداية. السندباد بدأ أيضا في هذه الرحلة، يقدم أيضا شعاره مع أقدار على الصدارة على مقدمة الشوط. صالح بن حمد القمرة يتقدم مع أول المراكز، ولكن شوف القادمة تنويه قادمة مع ثاني المراكز محمد بن سعيد بن محمد آل سفران. وهنا وصول مشاهدينا الكرام من شعار بالعرج قادم مع الذيبة عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي، يتقدم بالعرج يخترق الصفوف. الله الذيبة قادمة. وهنا شنذارة وصل النعيمي سيف بن محمد بن سيف الجفالي النعيمي، يتقدم في هذه اللحظات. الله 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 يا الأسماء، الله يا الشعارات القادمة. وهناك أتابع حيشة جابر بن فهد بن محمد آل زبدان، يتقدم القادم في هذه اللحظات. الكل قادم مشاهدينا الكرام، ولكن أعود إلى مقدمة الشوط، إلى الصراع، إلى التحدي. الله بالعرج. وهناك أيضا شعار السندباد مع الانطلاق الأخير، مع التحدي الأخير. الله أقدار على الصدارة. الذيبة وأقدار بالعرج. وهنا أيضا شعار السندباد في انطلاق ثنائي، في تحدي أخير. الله، ولكن تحذير، أحذركم من تحذير سلطان بن محمد بن ناصر بن عبد الله الخليفة تصل في هذه اللحظات. حذاري من تحذير تغير مشاهدينا الكرام لتذهب بناموسي هذا الشوط بشعاري سلطان بن محمد بن ناصر بن عبد الله الخليفة مع تحذير. وصلت في اللحظات الأخيرة، انتزعت ناموسي هذا الشوط
التحذير سلطان بن محمد بن ناصر بن عبد الله الخليفة مع الانتصار مع الفوز. تهانينا والناموس لمالك تحذير سلطان بن محمد بن ناصر بن عبد الله الخليفة على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت أقدار صالح بن حمد القمرة. ثالث المراكز كان الوصول من الذيبة عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع البري. ورابع المراكز وصلت مشاهدينا الكرام تنويه محمد بن سعيد بن محمد آل سفران. وخامسا كان الوصول من جلولة محسن بن محمد بن محسن بن ديلة. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا تحذير من وصلت في اللحظات الأخيرة من استطاعت أن تنتزع ناموسي هذا الشوط. تهانينا والناموس لمالكي تحذير على هذا الفوز. وتوقيتها الزمني ولحظة الوصول 7 دقائق 33 ثانية 88 جزء من الثانية الثانية لسلطان بن محمد بن ناصر بن عبد الله الخليفة على فوز تحذير وانتزاعها ناموسي هذا الشوط. ثاني المراكز وصلت أقدار ب7 دقائق 35 ثانية 11 جزء من الثانية التهنئة لصالح بن حمد القمرة. بينما وصلت في ثالث المراكز كان الوصول من الذيبة وصلت بشعار عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي البري شعار بالعرج ايضا حاضر ب7 دقائق 37 ثانيه 61 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. ايها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الافاضل احييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات الصباحية ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة الشوط السادس لفئة اللقاية القعدان الإنتاج ينطلق من مسافة ال5 كيلومترات. رصدت لهذا الشوط سيارة في هذه المنافسات المشرفة ومع هذه الشعارات المميزة المنطلقة الباحثة عن هذا الإنجاز والانتصار المميز في هذا المهرجان الكبير. نبدأ مع البداية وبعد المراكز الأولى نتواجد مع هياض على المركز الأول لحمد بن محمد بن جابر العاض يتواجد بانطلاقته على الصدارة. بينما المركز الثاني وتابع جزيل لمتعب بن راشد بن علي آل سلعان المري يشارك في هذا التحدي يقدم لنا جزيل على المركز الثاني. بينما المركز الثالث وتابع هنا ظن لمحسن بن علي بن مبارك الفراج مشاركا مع ظن الذي يحتل المرتبة الثالثة. بينما المركز الرابع القادم هنا مهاوش بشعار حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي مشاركا في هذا التحدي بتواجد مهاوش على المركز الرابع. ننتقل مباشرة مع صاحب المركز الخامس حيث يصل مباشرة الواعي لعبد الهادي بن ناصر بن محمد بن شابل المري مشاركا في هذا التحدي متواجد في موقع التحدي والمنافسة. بينما شعار بن قطام يتسلل الى المركز الخامس بتواجد هتاش او هنا شعار ابو شريده هتاش يصل الى المركز الخامس. علي بن حمد بن هزاع بشريده مشاركا على المركز الخامس. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعينا الافاضل للخمس المراكز الاولى التي تنطلق وتسيطر على زمام الامور. باول نداء دمتم على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذه المنافسات المشرفة والتحديات الجميلة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية في هذا العالم الساحر. نتابع هذه اللقطات الجميلة وهذه المنافسات المميزة في هذا الصباح صباح رابع أيام هذا المهرجان الكبير. نتابع هذه الأعداد والشعارات المميزة تشارك في هذا التحدي تشارك في هذه المنافسات المميزة. بينما هناك المقدمة والصدارة مباشرة مع شعار العاض الذي يسيطر وينطلق مع البداية بتواجد هياض حمد بن محمد بن جابر العاض المري مشاركا في هذا التحدي صامدا مع المرتبة الأولى. بينما المركز الثاني وتابع جزيل المتواجد في هذه اللحظات والمواصل مع هذا التحدي ويواصل مسيرة الضغط على المقدمة. بينما جزيل على المركز الثاني متعب بن راشد بن علي آل سلعان المري. المركز الثالث يصل ظن تسلل مباشرة إلى المركز الثاني بشعار محسن بن علي بن مبارك الفراج. تسلل ظن إلى المركز الثاني. المركز الثالث جزيل
جزيل بن سلعان على المركز الثالث. المركز الرابع وصل هتاش علي بن حمد بن هزاع. بشريدة يتواجد مشاركا على المركز الرابع، بينما المركز الخامس القادم والحاضر في هذا التحدي الكبير يتواجد الفهد لجابر بن مسعود بن علي العتيق. المري يتواجد مشاركا بتواجد وبتحديات الفهد على المركز الخامس. هذه نتيجة مشاهدينا الكرام مستمعينا الأفاضل الخمس الأسماء الأولى التي تسيطر وتنطلق على موقع التحدي والمنافسة. هناك سيارة تنتظر عند خط النهاية، تنتظر إحدى هذه الأسماء الكبيرة والمميزة المشاركة في هذا التحدي والمتواجدة في موقع المنافسة مع هذه الأسماء والشعارات اللامعة التي تشارك باحثة عن هذا الانتصار وهذا الإنجاز المميز في هذا المهرجان الكبير. ولكن العاض ما زال متربعا على عرش صدارة منطلق مع البداية. هياض هنا في مقدمة الشوط ما زال صامدا مع البداية محافظا على المركز الأول بشعار حمد بن محمد بن جابر. العاض المري، الشعار الذي دائما يقدم لنا هذه الأسماء المميزة والنوعيات الفريدة في أشواط الإنتاج. هياض ما زال في القيادة والريادة، ولكن الفهد تحرك بهذه اللحظات من المركز الخامس إلى المركز الثاني مباشرة، يصل مباشرة إلى موقع التحدي والمنافسة. جابر بن مسعود بن علي العتيق المري يتقدم منافسا في هذا التحدي الكبير باحثا عن الناموس وعن السيارة التي رصدت لهذا الشوط. بينما بن شابل تحرك بهذه اللحظات بتواجد الواعي عبد الهادي بن ناصر بن محمد بن شابل المري. والكيلو متر الأخير والخطير ظن على المركز الرابع محسن بن علي بن مبارك الفراج يتحرك بهذه اللحظات، ومهاوش البريدي على المركز الخامس. يتقدم محمد بن جار الله البريدي على المركز الخامس مع مهاوش. هذه نتيجة للخمس نجوم المنطلقة المسيطرة على دائرة الصراع والنزاع. ولكن البداية مع هياض ما زال محافظا، ما زال مسيطرا على مقدمة الشوط بشعار حمد بن محمد بن جابر. العاض المري يسيطر على المركز الأول بدون أوامر وبدون تحريكات، ما زال صامدا مع البداية، ولكن بدت الحركة والأوامر مع الأمتار الأخيرة. الفهد على المركز الثاني بقيادة جابر بن مسعود بن علي العتيق المري، وبشريدة على المركز الثالث يقدم هتاش. ولكن العاض مع البداية وهياض من البداية يريد يواصل ليل النهاية هذا الأداء المتميز والعرض الجميل مع حمد بن محمد بن جابر. العاض المري يتقدم في هذا التحدي الكبير، يسير بخطى ثابتة نحو الإنجاز ونحو الانتصار. ونهني صالح بن محمد العاض المري الذي تابع وتألق وأبدع وقدم لنا هياض محققا هذا الانتصار. تهانينا وألف مبروك لحمد بن محمد بن جابر العاض المري على فوز هياض وتحقيق للإنجاز. المركز الثاني الفهد لجابر بن مسعود بن علي العتيق المري. المركز الثالث هتاش لعلي بن حمد بن هزاع بشريدة. المركز الرابع مهاوش لحمد بن جار الله البريدي. المركز الخامس بطاش لعبد المحسن بن سالم بن جابر الجربوع المري. هكذا مشاهدينا مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في مسار هذا الشوط مع هذه الأسماء المميزة التي جاءت لكي تحقق هذا الانتصار والناموس. هياض من البداية محقق الناموس عند خط النهاية، فائزا بسيارة هذا الشوط. 7 دقائق 34 ثانية جزءا وحيدا من الثانية. تهاني الناموس لحمد بن محمد بن جابر العاض المري على هذا الفوز، وتهاني لصالح بن محمد العاض الذي تابع هياض منتزع الناموس هذا الشوط. المركز الثاني جاء الفهد مقدما هذا العرض المتميز حاصلا على المركز الثاني. 7 دقائق 37 ثانية 57 جزء من الثانية. تهاني الناموس لجابر بن مسعود بن علي العتيق المري على فوز الفهد في المركز الثاني. المركز الثالث هتاش 7 دقائق 38 ثانية 29 جزء من الثانية. تهاني الناموس لعلي بن حمد بن هزاع بشريدة على فوز هتاش في المركز الثالث.
التواصل مستمر مشاهدينا مستمعينا الافاضل مع هذه المنافسات المميزه بانطلاقه اشواط الاصاله والتراث ضمن فعاليات مهرجان الامير الوالد. نتابع هذا التحدي ومسار هذا الشوط مع هذه الاسماء الكبيره بانطلاقه الشوط السابع لفئه اللقاي الابكار الانتاج. نتابع شعارات المنتجين الحاضرين المتواجدين دائما في هذا العالم الساحر مشاركين. ال5 كيلومترات هي رحلتنا المتواصله مع هذه الشعارات المميزة، وهناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول تنتظر إحدى هذه المشاركات التي تنطلق في هذه المنافسات المميزة وهذه التحديات الجميلة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. أن هناك مع البداية والمقدمة شعار العطية الذي ينطلق ويسيطر على زمام الأمور مع القصوى التي تشارك وتنطلق مباشرة في مقدمة هذا الشوط. مقدمة لنا شعار عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد في هذا التحدي بتواجد القصوى على الصدارة، بينما المركز الثاني أتابع الشاهينية سالم بن محمد بن حران الفهيدي مشاركا في هذا التحدي منطلق مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث أتابع القادمة هنا شديدة لترحيب بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري يشارك في هذا المسار المميز منطلق مع المركز الثالث بتواجد شديدة المحتلة للمرتبة الثالثة. المركز الرابع القادمة هنا الغزي الهزاع بن حمد بن صالح أبو شريدة يتواجد مشاركا بانطلاقة المركز الرابع. المركز الخامس نتابع القادمة مهابة لسعيد بن علي بن هادي بن حفار المري مشاركا مع مهابة على المركز الخامس. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى للخمس الشعارات المميزة التي تحتل موقع النداء والإذاعة وتنطلق في مقدمة هذا الشوط مع ندائنا الأول. أرى شعارات وأسماء كبيرة تشارك في هذا التحدي تنطلق في مسار هذا الشوط والانطلاقات المميزة مع هذا التحدي الكبير ضمن فعاليات هذا المهرجان المميز. ونتابع هذه المنافسات الجميلة مع هذا الموروث الشعبي الكبير ونتابع هذا التحدي والمسار المميز على قناة الريان وقناة الدوري والكاس الناقلتان لهذه الأحداث المميزة. نعود مع البداية، نعود مع مقدمة الشوط ومجريات المقدمة. هناك من غير واحتل الصدارة مباشرة الشاهنية بقيادة محمد سالم بن محمد بن حران الفهيدي المري ينطلق مباشرة مع الصدارة ويحتل المركز الأول، بينما هنا شديدة في هذه المنافسة المميزة بشعار ترحيب بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري يشارك في هذا التحدي منطلق في مسار هذا الشوط مع شديدة التي تحتل المركز الثاني ولكن تتسلل مباشرة إلى المركز الأول. نتابع المركز الثالث شعار العطية يتميز بهذا الإنتاج، يقدم لنا هذه النوعيات المميزة والفريدة مع أشواط المنتجين. يتقدم هذه اللحظات عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية مشاركا في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. نتابع يقدم لنا القصوى على المركز الثالث ولكن تغيرت مجريات الأمور، تغيرت مجريات الأمور. مهابة تتسلل إلى المركز الثالث قادمة بشعار سعيد بن علي بن هادي بن حفار المري، وأيضا أرى شعار بدأ يتدخل هنا شعار بصلعة القادم أحد المنتجين المقدمين لهذه النوعيات الفريدة يتقدم مع مطرة سعيد بن علي بن حمد بن محمد بصلعة المري مشاركا مع مطرة التي تتسلل في عمق الميدان بهذه اللحظات. المركز الرابع مهابة بن حفار، بينما المركز الخامس هي القصوى بشعار العطية. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل للخمس الأسماء المميزة التي تنطلق وتسيطر على زمام الأمور. هناك السيارة تنتظر عند خط النهاية ونرى الشعارات الكبيرة التي تنطلق في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. هنا في كتلة واحدة تتواجد هذه الأعداد الكبيرة وهذه الشعارات المميزة التي لها صولات وجولات في هذا الميدان. نشارك ونتابع هذا التحدي الجميل ولكن البداية مع مطرة تتسلل بقيادة سعيد بن علي بن حمد بن محمد بصلعة، ولكن العطية غادم العطية خطير. هذا الشعار المميز المقدم لهذه النوعيات الجميلة
الجميل. ينطلق شعار العطية مع الغصوة. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد ويعود هنا إلى الصدارة مباشرة، بينما المركز الثاني وتابع القادمة بأول نداء وصلت عسيلة. زيد بن راشد بن زيد بن محسن النديلة يتقدم مع هنا عسيلة على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع القادمة والحاضرة في هذا التحدي الكبير. المركز الثالث نرى شعار الخليفة. الله الله الله، شعار تحذير الحاصلة على سيارة في هذا الصباح. هذا الشعار المميز يقدم لنا اندفاعتي سهم عبد الله بن حمد بن ناصر بن عبد الله الخليفة يتقدم مشاركا في عمق الميدان، يتواجد في هذا التحدي مع الكيلو متر الأخير والخطير. بصلعة مع مطرح المركز الرابع تسلل إلى المركز الثالث، عينه على مقدمة الشوط، ولكن نرى شعار الزعبي هماليل يا هماليل. تتسلل هماليل الى المركز الرابع، غادم بشعار سعيد بن راشد الزعبي والمركز الخامس. نتابع القادمه، نتابع هنا الشاهينيه سالم بن محمد بن حران الفهيدي، ولكن الخليفه يتقدمون حاضرين متواجدين في هذه المنافسه قادمين. هذه نتيجه للخمس النجوم المنطلقه، للخمس الاسماء الكبيره، ولكن ارى الشعار بدا يتدخل في هذه اللحظات. شرف لمحمد بن ثاني بن عبد الله الهاملي لمذ عليها، ولكنها وصلت مباشره الى موقع التحدي والصداره. القصوى مع البدايه عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه يقدم لنا القصوى الهاملي على المركز الثاني مع شرف تريد ان تنال شرف المنافسه في هذا التحدي وشرف الفوز في هذه المعركه الطاحنه. القصوى وشرف، وهنا اسم جديد يتدخل بهذه اللحظات مشاركا صدى لسعود بن سالم بن حمد النهاب المري، او هنا وراده لعلي بن راشد بن محمد المحرك، ولكن القصوى مع العطيه. اللحظات الاخيره، اللحظات الخطيره. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه ينتظر هذا التحدي، يشاهد هذه المنافسه مع القصوى، ولكن وراده والقصوى، ولكن القصوى تحقق هذا الانجاز. تهاني والناموس لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه على فوز القصوى وتحقيقها للانجاز. المركز الثاني وراده علي بن راشد بن محمد المحرق على المركز الثاني. المركز الثالث شرف لمحمد بن ثاني بن عبد الله الهاملي. المركز الرابع الغصوة لمحمد بن بطشان اليامي. المركز الخامس لحظات ونوافيكم بصاحبة المركز الخامس. مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل، تهاني وناموس لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطيه على فوز القصوى بناموس هذا الشوط. 7 دقائق 41 ثانية 9 أجزاء من الثانية، والتوقيت الزمني ساعة وصول القصوى إلى خط النهاية معلنة الفوز والناموس. تهانينا والمبروك. المركز الثاني والرادة فاجأتنا مع الأمتار الأخيرة. 7 دقائق 41 ثانية 47 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن راشد بن محمد المحرق. المركز الثالث شرف 7 دقائق 41 ثانية 87 جزء من الثانية. تهانينا مسلم محمد بن ثاني بن عبد الله الهاملي. المركز الرابع الغصوة لمحمد بن بطشان اليامي. والمركز الخامس مطرة لسعيد بن علي بن حمد بن محمد بوصلعة. تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وابدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حفلنا الكريم الشوط الثامن بتعداد اشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية مع مسيرة السن اللقاية وهذا الملتقى الجميل الاخوي الخليجي على ارضية ميدان التحدي للشعارات يا ابناء القبائل مع منافسات هذا المهرجان الغالي، مهرجان الامير الوالد حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع مسيرة 5 كيلومترات، لنتابع معكم التحديات، لنتابع معكم المنافسات الحاضرة، لنرى على المركز الأول تقدم مضيوف على البداية سهيل بن هادي بن حفار من يمتلك مضيوف على المركز الأول. المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام من قبل
حوران. تعود الملكية لسعيد بن خميس بن عويضة المريخي من خطف ناموس شوطنا الثالث، يبحث عن نقطة جديدة، يبحث عن ناموس مميز مع انطلاقة شوطنا الثامن، مع تحديات هذه الأسماء الحاضرة. المركز الثالث وصول خريمة لخليفة بن علي بن حمد العطية من يقدم لنا هذا العطاء الكبير. المركز الرابع التقدم مشاهدينا الكرام من قبل شايل بخيت بن محمد بن كرد المنخس المري، وشعار قادم مع المركز الخامس. يصل مشاهدينا الكرام ناصي الناصي للناموس بتحدياته بانطلاقاته. يحضر ناصي لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني القادم بتحديات وصولات هذا الشعار. الاسماء بالمغربة من بعضها البعض الخماسية الماسية، لكن هنالك اكثر من 5 اسماء بالمغربة بتحديات هذه الاسماء. نتابعها على الكادر الاسفل بلقطة جميلة من مخرج هذا السباق، من يلتمس دائما وابدا اللقطات المميزة ليستمتع المتابع والعاشق لهذه الرياضة والمتابع لشاشة قناة الريان الفضائية بانطلاقات الاسماء الحاضرة والشعارات المتواجدة. لنعود نحو البداية، لنعود الى المركز الاول لنتابع شعار المنخس من يحضر بتحدياته مع المركز الاول مع انطلاقة شاهين الحاضر والمتواجد لبخيت بن محمد بن كردي المنخس المري. المركز الثاني من الجانب الايمن نتابع معكم غدوم خريمة لخليفة بن علي بن حمد العطية، وهنالك الاسم القادم الاسم الواصل. الله يا طاحي المنطلق، او هنالك شعار بالعرج القادم بتحدياته القادم مع قدوم الشارد لعبد الله بن صالح بن سعيد العرج المري. يندفع نحو البداية لأول ندى، يتقدم مع المركز الأول ومع مقدمة هذا الشوط. المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام من قبل خريمة لخليفة بن علي بن حمد العطية. والمركز الثالث التقدم مشاهدينا الكرام مع ثالث الاسماء وثالث التحديات. وصول من قبل شاهي بخيت بن محمد بن كرد المنخس المري. والمركز الرابع يصل بن عقيل، يصل شعار البرنس ليقدم لنا تحديات الحسيني لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل المري. والمركز الخامس من تسلل نحو المركز الرابع حامل الرقم 4 يتواجد ناصي لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. والقدوم من شعار بن سالمين القادم بتحديات هذا الشعار الواصل مع جمر لمحمد بن حمد بن جر الله بن سالمين المري. يتقدم شعاره يذكرنا بانطلاقات الاسماء التي رافقت هذا الشعار، ومن ابرز الاسماء الطاير من طار وحده احدى في الاعوام الماضيه النواميس المتعدده لعشاق هذا الشعار. لكن نعود نحو المركز الأول، نعود إلى الذي طار بالناموس حتى هذه اللحظات. من يحلق مع البداية، من يتقدم نحو الناموس متجها نحو التتويج. خريمة على المركز الأول، خليفة بن علي بن حمد العطية على البداية. المركز الأول يقدم هذا العطاء الكبير، يقدم هذا الانطلاق المثير مفتتحا مجريات الكيلو مثل المثير. الله يا خريمة في خريمة الحالة مع الناموس مع التتويج حتى هذه اللحظات. يقدم العروض المميزة، يقدم الأداء الكبير على البداية وعلى المركز الأول. خليفة بن علي بن حمد العطية مع المركز الأول. المركز الثاني الله يا القادم الراوي بدأ
ويروي لنا قصة هذا الشوط بتقدم مع اللحظات الحاسمة محمد بن عبد الله بن ملحية ما عنده الهوى إلا الناموس وإلا فلا، أما الناموس وإلا فلا. الله الراوي غادم على المركز الثاني. المركز الثالث يصل مشاهدينا الكرام شحلول لمسعود بن ناصر بن حمد الفحيدي. المري يندفع بانطلاقات الفهود، بانطلاقات الأسود، ليعلن التواجد والوجود مع انطلاقة شعاره ومع تقدمه. البداية الناموس ما زال حاير طاير ما بين الأسماء. المتقدم بهذه اللحظات شحلول لمسعود بن ناصر بن حمد الفحيدي بن ملحية الفحيدي. الله الأسماء الحاضرة، اللحظات الحاسمة. المركز الأول الناموس الحاير مع انطلاقة شحلول حتى هذه اللحظات. شحلول الراوي شحلول. والله الراوي عاد الراوي اللحظات الحاسمة، اللحظات النهائية. ولكن على ما يبدو بن ملحية من فاز وخطف ناموس هذا الشوط مع الراوي لمحمد بن عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملحية. لك الناموس والتهنئة. المركز الثاني وصل شحلول لمسعود بن ناصر بن حمد الفحيدي المري. المركز الرابع أو المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل ختال لمحمد بن سعيد بن كحيز المري. المركز الرابع وصل مشاهدينا الكرام خريمة لخليفة بن حمد أو خليفة بن علي بن حمد العطية. المركز الخامس كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل حفلنا الكريم من وصل جمر لمحمد بن حمد بن جر الله بن سالمين المري. إذا شاهدنا متابعينا الكرام المنافسة التي حضرت في مجريات هذا الشوط، وشاهدنا معكم الدخول الجماعي والفوتو فينش في هذا الشوط ما بين الراوي وما بين مشاهدينا الكرام شحلول. لكن شحلول هو صاحب المركز الأول. تهانينا والناموس لمسعود بن ناصر بن حمد الفحيدي المري بعدما هنينا بن ملحية 7 دقائق 39 73 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لملك شحلول مسعود بن ناصر بن حمد الفحيدي المري. المركز الثاني كان الوصول من قبل الراوي 7 دقائق 39 75 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات لمحمد بن عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملحية من حظى على المركز الثاني. المركز الثالث شعار بن كحيز 7 دقائق 41 7 أجزاء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لمالك ختال محمد بن سعيد بن محمد بن كحيز المري. إذا حفلنا الكريم شوطنا النقدي انقضى قبل قليل. لنبدأ معكم ونتابع الفوتو فينش على شاشة قناة الريان. لكل ذي حق حقه، لا يضيع حق أحد من المشاركين أبدا، مع أيضا لجنة الخط والتحكيم. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء شوط جديد، فعاليات جديدة، شوطنا التاسع بمجرياته بتحدياته انطلق بهذه اللحظات. لنواصل معكم معلقين متواصلين مع الأسماء الحاضرة، الشعارات المنطلقة الباحثة عن اختطاف التويوتا لاند كلوزر بيكاب هي جائزة هذا الشوط. هنيئا لخاطف سيارة هذا الشوط وخاطف الناموس المميز الغالي في هذا المهرجان بتحديات وانطلاقات يومنا الرابع. لنتابع معكم مسيرة الأسماء الحاضرة والمنطلقة. نبدأ مباشرة مع المركز الأول لنتابع البداية. على المركز الأول سردة لسالم بن علي بن سالم الجربوع المري بن بحيرة، من يقدم لنا أيضا شعاره ومهاراته مع انطلاقة السردة على المركز الأول ومع المقدمة. ثاني الأسماء نتابع معكم تقدم قذة لراشد بن محمد بن علي بن نديلة المري مع المركز الثاني. المركز الثالث التقدم مشاهدينا الكرام من قبل حفلنا الكريم بروق سلطان بن سالم بن خشيم العذبة المري. المركز
المركز الرابع من الجانب الأيمن نتابع حفلنا الكريم التقدم من طب لمحسن بن علي بن مبارك بن فراج المري. يا مرحبا يا أبو علي، يا مرحبا يا بن فراج، وشعارك الحاضر والمنطلق الذي نتابعه مع المركز الرابع. المركز الخامس التواجد من عزامة سنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. يا مرحبا بشعار الوالد علي بن سالم بن سنيد الدعية الحاضر والمنطلق مع عزامة القادم هذا الشعار. يا لذكريات هذا المسمى يا ابن الدعية، مسمى عزامة الذي صال وجال في الأعوام الماضية ورافق هذا الشعار بتحدياته وانطلاقاته وإهداء أبناء هذا الوطن وعشاق هذا الشعار النواميس والإنجازات في أيضا شتى ميادين دول مجلس التعاون ليحضر هذا الشعار مع انطلاقة عزامة على ما يبدو بأنها من سلالتها أو من مربط عزامة الحاضرة والمنطلقة والمتسللة نحو المراكز المتقدمة. المركز الخامس القادم شعار الوالد سالم بن علي الصعاق مع انطلاقة وتقدم سوقه، وهذه السوق الثمينة الحاضرة. الأسماء بدأت تدخل ببعضها البعض، اختلط الحابل بالنابل منذ البداية. شوط مليء بالمنافسة مليء بالقوة وأيضا بالتحديات والانطلاقات. مع انطلاقات هذه الشعارات لنعود نحو البداية، لنعود إلى بن محيرة من يقدم لنا سردة على المركز الأول ومع الصدارة سالم بن علي بن سالم الجربوع المري على المركز الأول. المركز الثاني نتابع اللي وصلت بهذه اللحظات وتقدمت لأول ندى روعة. يا لروعة هذا الشعار يا العطية، روعة القادمة والمنطلقة نحو المركز الأول بهذه اللحظات. لأول ندى خالد بن محمد بن خالد العطية ابن المشاقب يقدم لنا تحديات هذا الشعار على المركز الأول ليبدأ المشاقب الصغير بمشاقبات هذا الشعار الكبير بتحدياته مع المركز الأول. المركز الثاني سردة لسالم بن علي الجربوع المري. المركز الثالث التقدم مشاهدينا الكرام من قبل كذا راشد بن محمد بن علي بن ديلة. المركز الرابع نتابع الوصول والتقدم من راحيل حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي لينتعم النعيمي بطعم الناموس الغالي لتقديم وانطلاقة راحية بهذا الأداء الراحي والزاحي. المركز الخامس الوصول مشاهدينا الكرام والتقدم من قبل حقاوي جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري من بدأ شعاره يوشوش على الأسماء المتقدمة بقدومه وانطلاقته مع المركز الخامس. هذه الأسماء مع لافتة 1200 انقضى نداؤنا الثاني لنبدأ بنداء جديد مليء بالقوة مليء بالمنافسة مع سرعة الأسماء مع تفوق هذه الشعارات وانطلاقة هذه الحاضرة الأصائل بانطلاقاتها مع تحية الكيلو الأخير. يا كيلو ما بعد كيلو، ما بعد كل الناموس، ما بعد كل التتويج. يا العطية الأسماء قادمة لا محالة مع انطلاقة هذا الشوط. لكن المركز الأول الصدارة روعة يا لروعة هذا المنظر مع قيادة روعة للأسماء الحاضرة خالد بن محمد بن خالد العطية. المركز الثاني أعطوني رقم الثانية من وصلت بهذه اللحظات وتقدمت راهية حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي. لا يرضى النعيمي إلا بالناموس مع تحديات شعاره. المركز الثالث القادم الجربوعي لكن وصلت على المركز الرابع تقدمت مشاهدينا الكرام مدعثة القادم سالم بن مسعود بن قطامي يقدم لنا الطامة بانطلاقة هذا الشعار مع المركز الرابع. لكن البداية المقدمة السيارة تويوتا لاند كلوزر بكم مع انطلاقة البداية مع قاطف المركز الأول. روعة حتى هذه اللحظات، روعة حتى هذه الانطلاقة هي المسيطرة. ابن المشاغب يحذو والده بالمشاقبات في هذه الرياضة، بالمشاقبة مع هذه الأصايا مع تحديات روعة مع انطلاقة روعة مع تفوق روعة. يا للروعة يا العطية مع فوز روعة واختطاف
التحية للمركز الأول الثاني والتبريك لخالد بن محمد بن خالد العطية المركز الثاني. كان الوصول من قبل راهية لحمد بن عزام النعيم مقصات راهية المركز الثالث. كان الوصول من قبل سردة لسالم بن علي بن سالم جربوع المري المركز الرابع. وصلت مشاهدينا الكرام مدعثة لسالم بن محمد بن قطام المري المركز الخامس. كان الوصول من قبل غشامة لسالم بن عبد الله بن سعيد آل بخيت المري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا معكم المنافسه التي حضرت في هذا الشوط، وكانت روعه هي صاحبه الكلمه بتوقيت زمني وغدر 7 دقائق 33 94 جزء من الثانيه. الثاني التبريكات نزف لخالد بن محمد بن خالد العطية على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام راهيه توقيت الزمني 7 دقائق 34 24 جزء من الثانيه. الثالث التبريكات لحمد بن عزام بن محمد النعيمي من خطف المركز الثاني. المركز الثالث وصلت سردات توقيت الزمني 7 دقائق 35 98 جزء من الثانيه. الثاني التبريكات لسالم بن علي بن سالم الجربوع المري من خطف المركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، اسعد الله صباحكم وجميع اوقاتكم بكل خير، احييكم بتحيه الاسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على ارضيه هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات الهجن العربيه الاصيله. اشواطنا متواصله، شوط يليه الاخر، وانطلاقه شوطنا العاشر للقايه الابكار الانتاج. ومن مسافه 5 كيلومترات انطلقت هذه الاسماء واندفعت هذه الشعارات، تتقدم مباشره مع المركز الاول. البدايه لبرقه مع المركز الاول من تحتل الصداره بشعار عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل آل نابت المري يتقدم مع المركز الاول. ثاني الاسماء وثاني التحديات المركز الثاني متابعينا مشاهدينا الكرام، الهذوب صالح بن حمد بن صالح الشرقي يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثاني. والمركز الثالث من تتقدم الذيبة بشعار راشد بن علي بن راشد المري يتقدم في هذه اللحظات مع الذيبة على ثالث المراكز. المركز الرابع هنا الظبي تتقدم بشعار عبد الله بن حمد بن سالم بن هدفة يتقدم في هذه اللحظات مع الظبي على رابع الاسماء. المركز الخامس خامس التحديات هيبة مع المركز الخامس علي بن فهد بن علي بن سعيد آل سفران المري. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة والمنطلقة هنا في هذا الميدان. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية والصدارة. هنا لبرقة لا زالت متحكمة بزمام هذه الأمور بشعار عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل آل نابت يتقدم مع المركز الأول هنا مع لبرقة على أول التحديات. المركز الثاني ثاني المراكز وثاني الأسماء المركز الثاني تتقدم الغزيل عبد الله بن ناصر بن محمد آل حباب الهاجري. هنا بشعار بن حباب يتقدم في مركز الوصافة مع الغزيل على ثاني الأسماء. المركز الثالث ثالث المراكز وثالث التحديات تتقدم الشبلة سيف بن محمد بن سيف الجفال النعيمي هنا مع الشبلة على ثالث المراكز. المركز الرابع متابعينا مشاهدينا الكرام، أرى شعار الشنجل يتقدم مع المركز الرابع، يتقدم في هذه اللحظات على رابع الأسماء. يتقدم هنا شعار المهيب على رابع الأسماء. من يتقدم ويقدم لنا هذا الشعار المميز، هذا الشعار الأميز مع عز محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يتقدم مع
المركز الرابع. المركز الخامس انتزاع مع المركز الخامس. صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل يقدم لنا انتزاع على خامس التحديات. ولكن متابعينا الكرام أعود مع لبرقة مع المركز الأول هنا بشعار عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت. يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع لبرقة، ولكن بن حباب يتقدم في هذه اللحظات مع الغزيل مع المركز الثاني. هنا شعار بن حباب يحضر في هذا الصباح، يتقدم هذا الشعار المميز، هذا الشعار التاريخي. عبد الله بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات، وصلت نجوى مع المركز الثالث. عبد الله بن صالح بن سالم أبو الزمات المري يتقدم مع نجوى، وأيضا شعار العطية يتقدم العذبة الشاينية خجيم بن عايض بن فرج العذبة، وشعار المهيب مع المركز الخامس شعار الشنجل. ولكن لبرقة مع المركز الأول، لبرقة مع البداية، لبرقة مع الصدارة. عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت يتقدم مع المركز الأول، ولكن وصل العذبة، وصلت الشاينية. وأيضا هنا يتقدم المبتكر على المركز الثالث. وصلت سليل علي بن حمد بن علي بن جرحب المري يقدم لنا سليل على ثاني الأسماء. المركز الثالث تتقدم في هذه اللحظات، تتواصل هنا مع المركز الثالث نجوى عبد الله بن صالح بن سالم المري، وأيضا شعار الشنجل مع المركز الرابع، وشعار العطية مع المركز الخامس. وصل العطية، وصل المشاغب هنا مع المركز الرابع، ولكن لبرقة مع المركز الأول، نجوى مع المركز الثاني، نجوى على ثاني الأسماء، وأيضا سليل مع المركز الثالث. المركز الرابع حريصة محمد بن خالد بن عبد الله العطية المشاغب في التضمير. ولكن لبرقة والأمتار الأخيرة، اللحظات الأخيرة، هنا لبرقة مع المركز الأول، نجوى مع المركز الثاني، نجوى على ثاني الأسماء، وأيضا سليل الجرحب ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله عليها، ذكر الله عليها. انطلقت مع المركز الأول، انطلقت بهذه السرعة، بهذا الأداء الكبير، بهذا العرض المميز. الله يا الجرحب، سليل علي بن حمد بن علي بن جرحب المري يتقدم مع سليل بهذا العرض الكبير، بهذا العرض المهيب. حصلت على المركز الأول. سلام يا بن جرحب، سلام تهانينا. والناموس المركز الثاني، ثاني الأسماء وصلت فيه غريبة سيب بن محمد بن دايل النعيمي المركز الثالث، حريصة محمد بن خالد بن عبد الله العطية المركز الرابع، عز محمد بن ناصر بن محمد الشنجل المركز الخامس، الشبلة سيف بن محمد بن سيف الجفال النعيمي. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لمالك سليل علي بن حمد بن علي بن جرحب المري، من انتزعت هذا الشوط بهذا العرض الكبير، بهذا العرض المميز. التوقيت الزمني 7 دقائق 35 ثانية 60 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا بن جرحب على هذا الفوز والانتصار والعرض المميز. تهانينا والناموس المركز الثاني. هنا غريبة من حصلت على المركز الثاني، سيف بن محمد بن دايل الجفال النعيمي، 7 دقائق 41 ثانية 30 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث، حريصة محمد بن خالد بن عبد الله العطية، 7 دقائق 42 ثانية 28 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ. مشاهدينا الكرام، متابعينا
تتواصل منافسات هذا الصباح. تابعنا أشواط الإنتاج والمنتجين التي انقضت قبل قليل، وتبدأ هذه المرحلة لهذه الأشواط الخاصة بالمشتريات. أشواط مفتوحة مشاهدينا الكرام، أشواط قوية لسن اللقاية في هذا الصباح. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق شوطنا 11، شوط خاص بالابكار، شوط رئيسي مشتريات نيسان بترول ستيشن في الانتظار للفائز بالمركز الأول. أبدأ مع البداية، أسير مباشرة مع هجن السيلية، هنا مع السيلية وهجنها المميزة من تنطلق بالبداية والصدارة، بينما أتابع ثاني المراكز وصول من جمايل سالم بن حمد بن صالح بوشريدة متواجد مع ثاني المراكز، وثالث الأسماء وصلت سيوف حمد بن راشد الزقيبة يتقدم ويقدم سيوف مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء هناك بلشة حمد بن زيد بن حمد الحسن المري مع رابع المراكز، وخامس الأسماء وصول من بلشة ناصر بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري. هذه الأسماء، هذه التحديات الأولى لمراكزنا الخمس الأولى مشاهدينا الكرام، ولكن العودة هناك، نعود من حيث بدأنا مع السيلية وهجنها. من تبدأ بالبداية، من تنطلق على الصدارة، السيلية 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 وهجنها. شعار اللورد يتقدم بالبداية، يقود الأسماء هنا مع السيلية، بينما أتابع الزقيبة يصل يقدم سيوف حمد بن راشد بن محمد الزقيبة قادم مع ثاني المراكز، والثالث الأسماء هنا جمايل. الله يا أبو شريدة، الله يا أبو شريدة، يقدم جمايل سالم بن حمد بن صالح بن شريدة قادم مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء أتابع بلشة. الله يا بلشة، ناصر بن عبد الهادي بن علي الغيثاني المري يتقدم شعار بلشة مع رابع المراكز، ولكن أتابع القدوم. وصلت الحصينية فهد بن علي بن شفيع بن سعيد آل فهيدة يتقدم في هذه اللحظات. الله يا الأسماء، الله التحديات، الانطلاقات القوية هناك من الصايلة. وصلت الصايلة، وصل شعار البرنس محمد بن طالب بن محمد بن عقيل قادم مع هذه اللحظات يقدم الصايلة. الله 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 الله، ولكن أعود هناك مع السيلية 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 على مقدمة الشوط، تندفع بهذا الأداء بهذا الانطلاق المميز. شعار اللورد يتقدم مع البداية عبد الله بن سعيد العيدة السيلية وهجرها هنا على البداية والصدارة، بينما أتابع الحصينية فهد بن علي بن شفيع آل فهيدة يتقدم مع الحصينية مع ثاني المراكز. الصايلة من الجانب الآخر محمد بن طالب بن محمد بن عقيل قادم في هذه اللحظات شعار البرنس، وهنا وصول من شعار الزقيبة يقدم سيوف حمد بن راشد بن محمد الزقيبة مع رابع المراكز وخامس الأسماء. شوف القادم، وصلت هملولة، يا مرحبا بهملولة القادمة مع هذه اللحظات. راشد بن بخيت بن علي بن مقارح يتقدم مع هملولة مع خامس المراكز، وهناك شواهين علي بن عبد الهادي بن علي آل بريص المري. الله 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 يا الأسماء، الله يا التحديات، ولكن أعود
أعود إلى مقدمة الشوط، أعود إلى السيلية على الصدارة على البداية مشاهدينا الكرام لهجن السيلية نيسان بترول ستيشن لهذا الشوط. هناك السيلية ولكن نتابع الحصينية وصل بن شفيع قادم مع ثاني المراكز فهد بن علي بن شفيع بن سعيد آل فهيدة يتقدم مع الحصينية. قادمة الحصينية وهناك أيضا هملولة قادمة. الله يا بن مقارح وصل بن مقارح وصل هذا الشعار يقدم هملولة. راشد بن بخيت بن علي بن مقارح قادم في هذه اللحظات. وهناك الأسماء الله شواهين علي بن عبد الهادي بن علي آل بريس المري. وهنا الوصول من الذيبة سلمان بن سعيد بن حمد الفسل وصلت الأسماء. وصل بن عنزان وقادمة الداودية سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. وصلت الأسماء ولكن العودة إلى الصدارة. الله 800 متر أخيرة ما تصل عن النهاية. السيلية على الصدارة. الله شعار اللورد سعيد عبد الله بن سعيد العيدة يقدم السيلية. هجن السيلية هنا على الصدارة على مقدمة الشوط ولكن الحصينية فهد بن علي بن شفيع آل فهيدة قادم مع هذه اللحظات. وهنا شواهين علي بن عبد الهادي بن علي آل بريس بن عجلان قادم في هذه اللحظات. وهناك الذيبة قادم الفسل سلمان بن سعيد بن حمد الفسل ولكن العودة إلى الصدارة العودة إلى مقدمة الشوط. الله بن مقارح قادم مع هملولة ولكن السيلية هجن السيلية. الله قامت الشوط راس وانهت هذا الشوط راس. الله السيلية وهجنها مع الصدارة مع الانتصار. الله يا السيلية نزف التهنئة للورد عبد الله بن سعيد العيدة مالك هجن السيلية على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصلت مشاهدينا الكرام هملولة راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. ثالث المراكز كان الوصول من الذيبة سلمان بن سعيد بن حمد الفسل المري. رابع المراكز وصلت الداودية سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. وخامسا كان الوصول مشاهدينا الكرام من فخر علي بن حمد بن علي بن جرحة بالمري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام. تابعنا السيلية من استطاعت أن تنتزع ناموس هذا الشوط من قامت الشوط راس وانهت هذا الشوط راس. التهاني لهجن السيلية. هنا السيلية ولحظة وصولها 7 دقائق 37 ثانية 68 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للورد عبد الله بن سعيد العيدة على هذا الفوز والانتصار. هملولة وصلت ثانيا ب7 دقائق 39 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لراشد بن بخيت بن علي بن مقارح. ثالث المراكز مشاهدينا الكرام هنا هملولة ب7 دقائق 39 ثانية توقيت الزمني. بينما وصلت في ثالث المراكز الذيبة ب7 دقائق 39 ثانية 65 جزء من الثانية. الثانية لسلمان بن سعيد بن حمد الفسل المري. تهانينا والناموس للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط الثاني عشر والشوط الثاني عشر يعتبر الشوط الأول للأشواط أيضا المفتوحة هنا في هذه اللحظات بعد أشواط الإنتاج. نتابع في هذه اللحظات وجائزة هذا الشوط هو أيضا شيفروليه تاهو ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم هذا الشوط وانطلاقة هذا الشوط والمراكز المتقدمة ونتابع الحشار على المركز الأول. الحشار على
على مقدمة هذا الشوط. نتابع في هذه اللحظات مع مالك محمد بن عبيد بن راشد بن بعيران المري على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط، بينما النقلة على المركز الثاني، والمركز الثاني غزيلان راشد بن محمد بن راشد الخديعة المري على المركز الثاني. والمركز الثالث نتابع الوصول من الجذاب سريع بن فهد بن صقر الخالدي على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع العاصوف مع محمد بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح على المركز الرابع. المركز الخامس في هذه اللحظات نتابع هذه الأسماء القادمة والمنطلقة مع المركز الخامس. نتابع هناك الوصول في هذه اللحظات مع وضاح حمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى المنطلقة المندفعة في هذا الشوط الباحثة عن الشوفرليه تاهو ستيشن. يا سلام يا سلام على المقدمة الحشار بشعار بن بعيران، بشعار بن بعيران مع المقدمة في هذه اللحظات وبقيادة الدكتور. يا سلام يا سلام في مقدمة الشوط ومنطلق في المركز الأول مع الحشار محمد بن عبيد بن راشد بن بعيران المري مع المركز الأول مع المقدمة، بينما النقلة على المركز الثاني اللي على المركز الثاني غزيلان لراشد بن محمد بن راشد الخديعة المري. بينما المركز الثالث نتابع الوصول من الجذاب سريع بن فهد بن صقر الخالدي على المركز الثالث في هذه اللحظات. نتابع انطلاقته يبدو لي نظيف ايضا هنا سريع من دولة الكويت. يا سلام. بينما المركز الرابع هنا في هذه اللحظات وضاح لحمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري مع المركز الرابع منطلق مع وضاح. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات الوصول من تواق المسلم بن طالب بن مسلم بن عقيل على المركز الخامس. هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى والشوط الأول. يا سلام يا سلام على هذا الأداء، على هذا التحدي والمنافسة القوية. والحشار على المركز الأول. يا سلام يا الحشار على المقدمة على الصدارة، منطلق ومندفع بهذا الأداء في مقدمة الشوط، مندفع بالمركز الأول. يا سلام على المقدمة في مقدمة الشوط هناك لمحمد بن عبيد بن راشد بن بعيران المري. بينما المركز الثاني نتابع في هذه اللحظات غزيلان بن خديعة راشد بن محمد بن راشد الخديعة على المركز الثاني، منطلق مع غزيلان على المركز الثاني. والمركز الثالث نتابع المركز الثالث هنا والوصول مع الجذاب سريع بن فهد بن صقر الخالدي على المركز الرابع. على المركز الثالث نتابع المركز الرابع والوصول في هذه اللحظات. شوفوا حاضر بشعار بن هاملة صالح بن حمد بن مبارك بن هاملة المري مع المركز الرابع. المركز الخامس هنا شعار بن حلفان مع وضاح حمدان بن علي بن حلفان المري مع المركز الخامس. نعود مع الخمس المراكز الأولى المتقدمة المنطلقة. وشوفوا ان اللي قادم هناك مهلك قادم لحمد بن محمد بن راشد بن مقارح، اسماء قادمة، ولكن نعود الى المقدمة. شوفوا شعار بن حمران شعار شعيل بن عبد الله قادم في هذه اللحظات هناك مع غشمر من سجل نقطة في المحلي الماضي. الله يا سلام يا سلام يا سلام. ابتدينا بالجد وابتدينا مع 1200 متر الأخيرة. هو أيضا الحشار لبن بعيران. يا سلام يا بن بعيران على المقدمة مع الحشار محمد بن عبيد بن راشد الفهيده المري مع المركز الأول مع المقدمة. المركز الثاني نتابع حاضر صالح بن حمد بن هاملة المري. المركز الثالث وصل غشمر. يا سلام يا سلام علي بن جر الله بن بريك الضحاك الغفران وبقيادة شعيل بن عبد الله الحمران. يا سلام يا سلام يا سلام. الله
يروح المركز الرابع بن حلفان قادم مع وضاح حمدان بن علي بن حلفان المركز الرابع. نتابع هناك وصول مهلك حمد بن محمد بن راشد المقارح، ولكن نعود للحشار الحشار بدون اي تعليمات، ولكن بن هامله الله يا سلام يا سلام يا هذا الشوط. ابتدينا بالجد بن هامله، ولكن بن هامله يا سلام يا سلام يا صالح يا بن حمد يا بن هامله يا المغامر. هو ايضا من يغامر دائما، من يغامر في مجال سباقات الهجن. الله عليك يا ابو حمد يا ابو حمد يا صالح يا بن حمد يا بن هامله، سلامي عليك وعلى مغامراتك الدائمه الابديه. سلام على هذا الاداء ومع هذا السبق هذا السبق ولا فلا. صالح بن حمد بن هامله، سلام يا بن هامله، سلام يا بن هامله. بنسلم للشاعر سالم بن حمد، يستاهلون الفوز الهامله والمبارك على هذا الناموس. سلام يا صالح يا بن حمد يا بن هامله على هذا الناموس. تهانينا الانتزاع لسياره هذا الشوط الأول، تهانينا لانتزاع للشيفرليه تاهو، تهانينا على هذا الفوز. المركز الثاني وصل وضاح لحمدان بن علي بن محمد بن حلفان. المركز الثالث وصل هناك أيضا اللي وصلنا مهلك لحمد بن محمد بن راشد المقارح. المركز الرابع طايش لعلي بن حمد بن علي بن جرحب. المركز الخامس الحشار لمحمد بن عبيد بن راشد بن بعيران المري. يا سلام يا هذا الشوط. اشكرك يا بن هامله. والتوقيت مميز مع حاضر اللي انتزع سياره هذا الشوط 7 دقائق و29 ثانيه و64 جزء من الثانيه. تهانينا لك يا صالح يا بن حمد يا بن هامله لانتزاعك لسياره هذا الشوط، وعرض مميز ونهايه قويه ويستاهل الفوز. الشوط الاول المفتوح، تهانينا لهم على الفوز الهامله، وللشاعر سالم بن هامله ايضا نهنيهم على هذا الناموس الغالي. المركز الثاني وصل هنا في هذه اللحظات وضاح وتوقيته 7 دقائق 34 ثانيه و64 جزء من الثانيه. تهانينا لحمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري. المركز الثالث وصل هنا المركز الثالث اللي وصلنا اللي هو مهلك، توقيته 7 دقائق و36 أو 35 ثانية و16 جزء من الثانية. تهانينا لمالك مهلك حمد بن محمد بن راشد بن مقارح. أيضا هناك تعديل للمركز الرابع اللي هو الحشار لمحمد بن عبيد بن راشد بن بعيران. المركز الخامس اللي هو طايش لعلي بن حمد بن علي بن جرحب المري. تهانينا والناموس لجميع الفائزين، ونشكرك يا كمبيوتر الشحانية. بينما هذه انطلاقة شوطنا الشوط 13 والشوط 13 المخصص للبكار اللقاية، والمسافة هي 5 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات. هنا هذه اللحظات المقدمة والصدارة في هذا الشوط 13 للبكار. هنا نتابع أيضا جائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن للفائز بالمركز الأول. وهنا مقدمة الشوط مباشرة هنا في هذه اللحظات اللي هي الذيبة لراشد بن محمد بن حمد الدعية. ها هو أيضا مع مقدمة الشوط راعي الفائزة. نتابع يقدم لنا الذيبة أحد البكار المشاركة في هذا الشوط راشد بن محمد بن حمد الدعية. المركز الثاني نتابع المركز الثاني نوف لراشد بن حمد بن جار الله بن هديبان قادم مع المركز الثاني. المركز الثالث شعار بن مهيرة واصل في هذه اللحظات مع ذهب يا ذهب محمد بن طحنون بن جابر بن مهيرة. يا سلام، هذه هي أيضا ذهب تنتقل نقلة ممتازة مباشرة إلى مقدمة الشوط وراعي المتحد. يا سلام. ولكن بنعود إلى المركز الرابع. نتابع في هذه اللحظات القدوم مع المركز الرابع غلا لمحمد بن علي بن محمد بن حلفان قادم في هذه اللحظات. بن حلفان مع المركز الرابع في هذا الأداء مع الانطلاق على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات
اللي قادمة على المركز الخامس هبايب سلمان بن سعيد بن حمد المري على المركز الخامس في هذه اللحظات مع انطلاقتها على خامس المراكز. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة، وبنعود إلى ذهب على المركز الأول على المقدمة. يا سلام يا ذهب على الصدارة لمحمد بن طحنون بن جابر بن مهيرة على المركز الأول، بينما المركز الثاني بن هديبان وشعار أيضا دولة الكويت. يا سلام يا سلام يا بن هديبان قادم في هذه اللحظات بكل قوة، بكل أداء، بكل تميز مع نوف راشد بن حمد بن جار الله. بن هديبان يغير إلى مقدمة الشوط في هذه اللحظات بانطلاقة هذه البكرة نوف اللي على المقدمة. يا سلام يا نوف. بينما المركز الثاني هنا الذيبة على المركز الثاني راشد بن محمد بن حمد الدعية على المركز الثاني. المركز الثالث بن حلفان مع غلا محمد بن علي بن حمد بن حلفان المري على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع هناك اللي على المركز الرابع اللي بدأت تتسلل بدوره في هذه اللحظات هبايب لسلمان بن سعيد بن حمد الفسل المري. يا سلام يا سلام ويلا يا ابو سحيم هنا اداء هبايب ما شاء الله تبارك الله بدأت تغير من مركز الى مركز. شوف القادمة اللي على المركز الخامس احد البكار المرشحة القوية القادمة بكل قوة مهمة فهيد بن مسعود بن راشد البتلة المري قادم مع المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع هذا الشعار بينما نعود الى المقدمة والى الصدارة. الله يا هذا الشوط. شوفوا الذيبة استعادت حقوقها المنهوبة. الذيبة ذيبة الدعية. يا سلام يا سلام يا سلام. الله يا سلام يا سلام يا هذا الشوط. يا الدعية ركز يا راشد يا ابن محمد. يا الدعية بانطلاقتها هناك هبايب قادمة هبايب على المركز الثاني ويا الدعية اللي ما عنده سبوق. يا الدعية يا سلام هنا في انطلاقتها. يا سلام يا الذيبة على المركز الأول على الانطلاقة القوية في مقدمة الشوط. يا سلام راشد بن محمد بن حمد الدعية المركز الثاني. نشاهد قدوم هبايب سلمان بن سعيد بن حمد الفسل على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع مهمة اللي قادمة هناك لفهيد بن مسعود بن راشد البتلة على المركز الثالث. المركز الرابع القدوم مع غلا محمد بن علي بن محمد بن حلفان على المركز الرابع. المركز الخامس شوفوا اللي قادمة وأول ندى لعوايد طالب محمد بن هادي بن هليل الغفراني على المركز الخامس. ولكن بنعود إلى الذيبة. يا سلام يا الذيبة على المقدمة وهبايب ومهمة هبايب. الله يا سلام يا هذا الشوط. ولكن مهمة. يا سلام يا مهمة. شوفوا شعار بن جبران قادم. يا سلام مع سلام لمحمد بن علي بن جابر بن جبران على المركز الثاني. ولكن الله يا المقدمة مهمة على المركز الأول. مهمة عينها على النيسان البترول ستيشن. الله يا مهمة لفهيد بن مسعود بن راشد بن بتلة المري. ولكن بن جبران قادم. بن جبران مع المركز الثاني. سلام لمحمد بن علي بن جبران. ولكن مهمة على السيارة. عيت على السيارة. الله يا بن بتلة سلام يا أهل الغويبة. سلام والتحية والاحترام مع هذا الأداء وتميز. مهمة تعيد سيناريوها أيضا. ها هي مهمة تذهب بالسلامات إلى عزبة مسعود بن راشد بن بتلة. سلام وتحية واحترام. نهنيك يا راشد يا بن مسعود ويا فهيد على هذا الناموس. سلام والتحية مع انطلاقة مهمة. سلام انتزاعها للنسام بترول ستيشن. سلام يا ابو راشد. سلام يا مسعود يا بن راشد على هذا ناموس مهمة في هذا الشوط. تهانينا لفهيد بن مسعود بن راشد البتلة لانتزاع مهمة لسيارة هذا الشوط. المركز الثاني سلام لمحمد بن علي بن جابر الفسل. المركز الثالث وصلت لعوايد طالب محمد بن هادي بن هليل. المركز الرابع
وصول في هذه اللحظات من غلا لمحمد بن علي بن محمد الغفراني المركز الخامس. وصلتنا هبايب سلمان بن سعيد بن حمد الفسل المري. تهانينا لبن بتلة على هذا الناموس، سلام وتحية واحترام. شاهدنا هذا الأداء والانطلاق في هذه اللحظات مهمة أيضا تقطع المسافة. هذه مهمة اللي انتزعت السيارة وتوقيتها الزمني نتابعها في هذه اللحظات. توقيتها 7 دقائق 33 ثانية و48 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمسعود بن راشد بن بتلة على فوز مهمة في هذا الشوط. التهنئة موصولة أيضا لفهيد بن مسعود بن راشد البتلة على هذا الناموس المركز الثاني. وصلت هنا في هذه اللحظات سلام وتوقيتها 7 دقائق 35 ثانية و26 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن جابر بن جبران على هذا الناموس. وصلت هنا على المركز الثالث من وصلت هناك لعوايد وتوقيتها الزمني 7 دقائق 36 ثانية و84 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك عوايد طالب محمد بن هادي بن هليل الغفراني المر. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركه. نرحب بحضراتكم من هنا من ميدان التحدي مع انطلاقات هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد يحفظه الله ويرعاه من كل سوء. نتابع انطلاقة الشوط الرابع عشر وهو شوط خاص للقعدان، وجائزة هذا الشوط سيارة بانتظار الفائز بالمركز الأول. نتابع مقدمة الشوط مبلش على البداية للسيد محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي المري يتواجد في المركز الأول. ننتقل مباشرة لنتابع المركز الثاني. الوصول في هذه اللحظات والتقدم والانطلاق مشاهدينا الكرام من قبل السليماني لراشد بن حمد بن جر الله المري يتواجد مع السليماني على مستوى المركز الثاني والمركز الثالث. نتابع المركز الثالث الوصول في هذه اللحظات والتقدم والانطلاق على مستوى المركز الثالث. نتابع مبشر للسيد عبد الرحمن بن عبد الله بن سالم بن بخيت المري يتواجد في المركز الثالث، بينما المركز الرابع نجد في هذه اللحظة التواجد والانطلاق مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل بدران للسيد عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري ينطلق في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الاعزاء للمراكز الخمسة الاولى مع النداء الاول، ونعود مباشرة إلى الصدارة لنتابع الأمور مع مبلش للسيد محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي المري يتواجد في المركز الأول وينطلق مع مبلش في القيادة والانطلاق الكبير، وهذا الحضور المميز يتواجد مبلش على البداية المركز الثاني. نجد في هذه اللحظات التواجد والتقدم مشاهدي الأعزاء من قبل بدران للسيد عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري يتقدم في المركز الثاني، بينما السليماني في المركز الثالث بشعار راشد بن حمد بن جار الله المري يتواجد في المركز الثالث. وناخذ المركز الرابع الوصول في هذه اللحظات وتواجد على مستوى المركز الرابع. نتابع القدوم من قبل مبشر لعبد الرحمن بن عبد الله بن سالم بن بخيت يتواجد شعاره في المركز الرابع، بينما المركز الخامس نجد في هذه اللحظة الدخول والانطلاق على مستوى المركز الخامس اللي غير مباشرة إلى المركز الرابع. هذا هو مشاهدينا الكرام القادم بتحدياته شكلان لجابر بن علي بن سالم بن عامر العمري، ضيف عزيز قادم من السلطنة لينطلق في هذه اللحظات على مستوى المركز الرابع. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، والسيارة بالانتظار وهناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة نترقب
ينتخب دخول جديد على المراكز المتقدمة. نعود مباشرة إلى الصدارة لنتابع المقدمة. مبلش وبلشهم مبلش على البداية، ينطلق منذ انطلاقة الشوط وهو على المركز الأول. مبلش بشعار محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي المري، يتواجد في الصدارة، يتواجد في هذا الحضور الكبير، يندفع إلى نحو السيارة. المركز الثاني بدران للسيد عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري، يتواجد في المركز الثاني، بينما المركز الثالث أتابع هنا شعار أبناء الكويت قادمين بكل قوة من خلال هذا الأداء الكبير مع السليماني راشد بن حمد بن جار الله المري. والمركز الرابع أتابع شكلان جابر بن علي بن سالم بن عامر العمري يتقدم في المركز الرابع، بينما المركز الخامس أول نداء مشاهدينا الأعزاء للداب لسلمان بن سعيد بن حمد المري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، وبدينا نقترب من المنعطف الأخير مع لائحة 1200 عن الناموس، والسيارة بالانتظار، سيارة تنتظر المركز الأول عند خط نهاية ومادة الزعفران. نتابع مشاهدينا الأعزاء مبلش محمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي المري يتواجد على الصدارة، ولكن القادم مشاهدينا الكرام في هذا الإبداع بدران عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري، يقدم لنا بدران. والسليماني في المركز الثالث بدأ يلاحق المراكز المتقدمة. السليماني للسيد راشد بن حمد بن جار الله المري على مستوى المركز الثالث، بينما المركز الرابع أتابع الشعارات القادمة من الصفوف الخلفية. وصلت شعار بن قطامي ليقدم لنا مبلش مبارك بن محمد بن قطامي الفيدة المري، يصل لأول نداء في هذا الشوط على مستوى المركز الرابع. المركز الخامس هداج عبد الله بن محمد بن مبارك النابت المري. ولكن نعود، الله يا هذا التحدي، الله يا هذا الانطلاق مشاهدينا الأعزاء مع بدران على البداية. بدران يغير الأمور وينطلق بالمركز الأول. بدران على الصدارة، بدران مع الناموس بشعار عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري. يقدم بدران في هذا الانطلاق وفي هذا التواجد الكبير. هذا هو بدران مشاهدينا الأعزاء، يحقق الإنجاز ويخطف السيارة في هذا الشوط المثير. بدران على البداية، بدران مع الناموس. تهانينا والناموس لعبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري. المركز الثاني مبلش لمبارك بن محمد بن قطامي الفهيده المري. المركز الثالث السليماني للسيد راشد بن حمد بن جار الله المري. المركز الرابع كان الوصول من قبل مبلش لمحمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي المري. المركز الخامس وصل فيه الحصان للسيد سعيد بن محمد بن طالب بن هليل المري. إذا مشاهدينا الكرام، هذه المراكز الخمسة الأولى. تهانينا وناموس مرة أخرى لمالك بدران على هذا الفوز والتألق في هذا الشوط. هذا هو بدران يحقق المركز الأول. تهانينا والناموس للسيد عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة المري. 7 دقائق 34 ثانية 44 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وحصول بدران على السيارة. المركز الثاني جاء في مشاهدينا الكرام مبلش للسيد مبارك بن محمد بن قطامي الفهيدة المري. 7 دقائق 36 ثانية و73 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث السليماني راشد بن حمد بن جار الله المري. 7 دقائق 37 ثانية و39 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه، عبر هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد وسن اللقايه وشعارات ابناء القبائل. وعلى بركه الله ينطلق الشوط الخامس عشر الخاص للابكار من مسافه 5 كيلومترات نسير
مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز والبداية. أول الأسماء هنا استشارة بشعار علي بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة يتقدم مع استشارة مع أول الأسماء. ثاني المراكز وصلت القادمة، وصل شعار بن نايفة يتقدم مع شهب مبارك بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري. وثالث الأسماء من الجانب الآخر وصلت وهج علي بن خالد بن راشد بن مثيب المري يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع المراكز وصل شعار المنخس يتقدم مع حشيمة بخيت بن محمد بن كردي المنخس مع خامس الأسماء أو مع رابع الأسماء. خامس المراكز وخامس التحديات وصلت الأسماء ووصلت الشعارات. خامس المراكز وصل القادم، وصل شعار سعيد بن راشد الزعبي يتقدم مع شواهين على خامس الأسماء وخامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. وأعود مع البداية. شهب تتقدم بشعار مبارك بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري يقدم لنا شهب على أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا وصلت القادمة أيضا من الجانب الآخر استشارة بشعار علي بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة مع ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات. ثالثا شعار المنخس مع حشيمة بخيت بن محمد بن كردي المنخس المري مع ثالث المراكز. ورابع الأسماء وصلت القادمة والمنطلقة وهج علي بن خالد بن راشد بن مثيب المري يتقدم مع رابع الأسماء. خامس المراكز شواهين واصل بشعار سعيد بن راشد الزعبي يتقدم مع خامس الأسماء وخامس التحديات. لا جديد على الخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة، وهناك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. ونعود مع بن نايفة. بن نايفة يتقدم مع شهب مبارك بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري مع أول الأسماء وأول الشعارات. لائحة 2 كيلومترات ما تفصلنا عن خط النهاية وعن السيارة. ثاني الأسماء وصلت القادمة استشارة علي بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصل المنخس يقدم لنا حشيمة بخيت بن محمد بن كردي المنخس المري مع ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت القادمة القشامية جابر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يقدم لنا القشامية مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصلت شواهين سعيد بن راشد الزعبي يقدم لنا شواهين مع خامس الأسماء. وراء الأسماء والشعارات قادمة من الصفوف الخلفية من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. الله الله الله. بن نايفة يقرد خارج السرب مع البداية مع شهب على أول الأسماء. مبارك بن حمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري. لائحة 1200 متر. ركز يا بن نايفة. أرى الأسماء والشعارات قادمة. هل الطلايب قادمون من أجل الفوز ومن أجل الانتصار؟ المنخس مع حشيمة مع ثاني المراكز بخيت بن محمد بن كردي المنخس المري. ثالث الأسماء وصلت القادمة والمنطلقة استشارة علي بن عميران بن بجاش بن عايض آل فهيدة وأيضا بن جبران. غادم مع الظبي سالم بن جابر بن محسن الجربوعي. وخامس المراكز الله
الله يا رسايل. زايد بن مجدل بن عواض العتيبي يتقدم مع رسايل على ثالث الأسماء، ولكن الله يا أجواء الكيلو متر الأخير والخطير هناك بن نايفة مع شهب مع بن نايفة. مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري. رسايل العتيبي قادمة مع ثاني الأسماء. الله يا رسايل. زايد بن مجدل بن عواض العتيبي أيضا شعار زميلنا بسام الشمري يتقدم مع رسايل مع ثاني الأسماء. شهب ورسايل السيارة في الانتظار بن نايفة والعتيبي، ولكن رسايل قادمة. رسايل مع العتيبي. زايد بن مجدل بن عواض العتيبي. تهانينا والناموس أيضا لبسام بن جابر الشمري من يتابع هذا الشعار ومن يراقب هذا الشعار. تهانينا والناموس لمالك رسايل زايد بن مجدل بن عواض العتيبي، وأيضا تهانينا والناموس لبسام الشمري على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. تهانينا والناموس. ثاني الأسماء وصلت شهب مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايف الهاجري، وثالث المراكز فزاعة في حامد ظافر بن عبد الهادي الرشيد، ورابع المراكز الظبي سالم بن جابر بن محسن الجربوع المري، وخامس المراكز الفهدة مطلق بن محمد بن ناصر الهاجري. مشاهدينا ومتابعينا الأعزاء، تهانينا والناموس لمالك رسايل صاحبة العوايد وصاحبة الإنجازات. تهانينا والناموس لزايد بن مجدل بن عواض العتيبي، وأيضا نهني زميلنا بسام الشمري من يتابع ويراقب هذا الشعار. تهانينا والناموس، والتوقيت الزمني ولحظة وصولها إلى خط النهاية 7 دقائق 33 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لزايد بن مجدل بن عواض العتيبي، وأيضا لبسام بن جابر الشمري. تهانينا والناموس. ثاني الأسماء وصلت شهب، والتوقيت الزمني 7 دقائق 36 ثانية وجزئين من الثانية. تهانين والناموس لمبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري. ثالث الأسماء فزاعة، والتوقيت الزمني 7 دقائق 37 ثانية و24 جزءا من الثانية. تهانين والناموس لذي حامد ظافر بن عبد الهادي الرشيد، فتهانينا والناموس للجميع. إذن مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة في صباح هذا اليوم مع انطلاقات سن اللقاية، والمسافة هي 5 كيلومترات. ينطلق على البركة الشوط السادس عشر، وهو شوط مخصص للقعدان اللقاية. وجائزة هذا الشوط سيارة GMC بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع أول المراكز وأول التحديات. حصاد على أول المراكز، ويستفتح النداء في هذا الشوط بهذا الانطلاق وبهذا الحضور الجميل لشعار راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري على أول المراكز. بينما المركز الثاني نجد في هذه اللحظات التقدم والانطلاق على مستوى المركز الثاني. نتابع الوصول والانطلاق مشاهدينا الكرام على ثاني المراكز وثاني التحديات، كما نتابع عبر قناة الريان الفضائية. نتابع المركز الثاني، نجد للسيد عبد الهادي بن محمد بن علي بن سويري المري يتواجد في المركز الثاني. يليه مباشرة على ثالث المراكز القادم حايز لعبد الرحمن بن محمد بن عبد الله الزعبي، شعار زميلنا حمد الزعبي. يتابع هذا الانطلاق على مستوى المركز الثالث بتواجد حايز المركز الرابع. نتابع المركز الرابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام من قبل شاهين لراشد بن مبارك بن زايد الخيارين، يتواجد في المركز الرابع. بينما المركز الخامس مسموح لهادي بن راشد بن هادي بن علي بن قرح المري يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى مع نداءنا الأول. ونعود مباشرة إلى حصاد يريد أن يحصد هذا الناموس والسيارة كذلك بشعار راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري يتقدم في المركز الأول. يتواجد شعار بن حتروش على البداية ليقدم لنا حصاد. بينما المركز الثاني التقدم من قبل
بشعار عبد الهادي بن محمد بن علي بن سويري المري يتواجد هنا في المركز الثاني، بينما المركز الثالث حايز يريد أن يحوز هذا الشوط والانطلاق المميز لعبد الرحمن بن محمد بن عبد الله الزعبي على المركز الثالث والمركز الرابع. المركز الرابع شاهين لراشد بن مبارك بن زايد الخيارين يتقدم في المركز الرابع، بينما المركز الخامس صوغان لعلي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي يصل في هذه اللحظات مع انطلاقة صوغان على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى الفايف ستار على البداية، ولكن نعود إلى حصاد يحمل الرقم 1 وهو في المركز الأول للسيد راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري، يتواجد في الكادر الأعلى عبر قناة الريان حصاد ولكن من الجانب الآخر أتابع شاهين راشد بن مبارك بن زايد الخيارين يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث حايز لعبد الرحمن بن محمد بن عبد الله الزعبي يتقدم في المركز الثالث والمركز الرابع. أرى وأتابع الوصول في هذه اللحظات والتقدم من قبل نجد لعبد الهادي بن محمد بن علي بن سويري المري وشعار بن سالمين يتدخل من عمق الميدان ليقدم لنا الزير. هذا هو الزير مشاهدينا الاعزاء، عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري غير مباشرة من مركز الى مركز وفي طريقة لانتزاع المركز الاول. نعود مباشرة الى شعار الخيارين اللي غير في هذه اللحظات وخطف المركز الاول. هذا هو شاهين راشد بن مبارك بن زايد الخيارين، ولكن أرى وأتابع حصاد راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري، ولكن شعار بن سالمين يرفع راية الخطورة والتهديد على المركز الثالث بتواجد الزير عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، ولكن القادم حايز عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله الزعبي ويتدخل في هذه اللحظة شعار سالم بن عبد الله بن سعيد آل بخيت يتدخل من عمق الميدان من خلال تواجد غصاب، وهنا ايضا الدخول الجديد من قبل كلاس علي بن سالم بن علي بن سعيد بن سفران المري يصل مع كلاس على مستوى المركز الخامس. ولكن اعود الى البدايه، اعود الى شعار بن سالمين اللي غير على البدايه، غير على المقدمه، انطلق بالمركز الاول مع لائحه 1500 متر عن خط نهايه والسياره بالانتظار. يا بن سالمين ركز وتابع، اسماء كبيره قادمة بكل قوة، ولكن الزير على البداية عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، وهنا غصاب لسالم بن عبد الله بن سعيد آل بخيت على مستوى المركز الثاني، بينما المركز الثالث أتابع كلاس علي بن سالم بن علي بن سعيد بن سفران المري وشعار الشنجل يصل في هذه اللحظات من خلال مهاجر محمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري. وهنا أيضا القادم الشامخ، يصل الشامخ يبحث عن مكان شامخ في هذا الشوط لصالح بن راشد بن محمد الزبداني المري على خامس المراكز. الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير. يا سلام يا سلام، يا هذه الشعارات، يا هذه الأسماء المميزة المشاركة والمنطلقة على أرضية ميدان التحدي، ميدان التحديات. أتابع الصدارة، أتابع شعار بن سالمين وشعار الشنجل في معركة ثنائية على المركز الأول. الله يا بن سالمين مع الزير عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري يتواجد على المقدمة، ولكن الشنجل مع مهاجر محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل المري وشعار البخيت يصل مع غصاب سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت المري يتقدم في المركز الثاني والمركز الثالث. يتدخل شعار الزبداني مع الشامخ، ولكن اعود الى الزير مع البدايه، الزير مع الناموس حتى هذه اللحظه. الزير صامد بالمركز الاول، صامد بناموس هذا الشوط. هذا هو الزير مشاهدينا الاعزاء، عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري
المري يتواجد على المقدمة على الانطلاق الأول في اللحظات الأخيرة. المالكي في المتابعة والتضمير. الزير مع البداية، الزير مع الناموس. الله يزير الله يزير، ولكن القادم صوغان علي بن ساب محمد بن سعيد الوهيبي مع المركز الثاني. الزير في المركز الأول، الزير ولكن صوغان والزير. اللحظات الأخيرة خط النهاية مشاهدينا الكرام. تهانينا والناموس لأبناء السلطنة على هذا الفوز الجميل مع صوغان. تهانينا لعلي بن سالم محمد بن سعيد الوهيبي المركز الثاني. الزير عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري كان الدخول جماعي مشاهدينا الكرام. بينما المركز الثالث وصل فيه الشامخ لصالح بن راشد بن محمد الزبدان المري. المركز الرابع جاء فيه مهاجر لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل المري. المركز الخامس وصل فيه كلاس لعلي بن سالم بن علي بن سعيد بن سفران المري. إذا مشاهدينا الأعزاء نتابع لحظات الإعادة من مخرجنا العزيز. تهانينا والناموس لأبناء السلطنة على هذا الفوز والتألق مع صوغان لعلي بن سالم بن محمد بن سعيد الوهيبي. حضر في هذا الشوط ليخطف الناموس في الأمتار الأخيرة وعند خط النهاية 7 دقائق 34 ثانية 13 جزء من الثاني. تهانينا وناموس. بينما المركز الثاني الزير بنفس التوقيت. نهني عبيد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري، قدم أداء وعرض يشكر عليه. التوقيت الزمني 7 دقائق 34 ثانية و19 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث الشامخ لصالح بن راشد بن محمد الزبدان المري 7 دقائق 34 ثانية 73 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح، وسن اللقايه وشعارات ابناء القبائل. وعلى بركه الله ينطلق الشوط السابع عشر الخاص للابكار من مسافه 5 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه. نبدا بعد المراكز وننطلق مع اول الاسماء واول الشعارات. هناك أول الأسماء وأول الانطلاقات. طرب بشعار زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين يقدم لنا طرب مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز القادمة والمنطلقة نوف راشد بن محمد بن حمد الدعية يقدم نوف مع ثاني الأسماء وثاني شعارات. ثالث المراكز وصلت القادمة والمنطلقة النظيرة بشعار محمد بن حمد بن محمد الزعبي يتقدم مع نظيرة مع ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت القادمة والمنطلقة على رابع الأسماء الفايزة بشعار حسين بن مبارك بن حسين الجربوع المري شعار بالعرج يتدخل مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصلت القادمة الاتحادية راشد بن حمد بن جار الله المري مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ونعود مع البداية. طرب زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين يقدم لنا طرب مع البداية، وبالرايق يتابع هذا الانطلاق المميز مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني الأسماء وصلت القادمة النظيرة بشعار محمد بن حمد الزعبي يتقدم مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز وصلت القادمة والمنطلقة الاتحادية راشد بن حمد بن جار الله المري يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع المراكز وصلت رابع المراكز القارية بشعار محمد بن طالب بن عقيل يتقدم البرنس مع رابع الأسماء. خامس المراكز القادمة نوف راشد بن محمد بن حمد الدعية. ها هي الخمس المراكز المتقدمة مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. وهناك أسماء وشعارات
التحديات خلف دائرة النداء والإذاعة، نترقبها في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. وعود مع الخيارين مع الانطلاق الأول، طرب وشعار زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين، وبالرايق يتابع هذا الانطلاق المميز. ركز يا بالرايق التركيز، مطلوب هناك أسماء وشعارات واصلة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. أول القادمون هناك النظيرة محمد بن حمد الزعبي يتقدم مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز وصلت القادمة الاتحادية راشد بن حمد بن جار الله المري يتقدم مع ثالث المراكز شعار بن هديبان مع ثالث الأسماء وثالث التحديات. رابعا شعار البرنس يتقدم مع الغارية محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصلت الغزيل خالد بن سعيد بن محمد آل فهيده المري وشعار بالعرج بدأ يتدخل إلى خامس المراكز. الله يا الأسماء والشعارات، هناك أسماء وشعارات. أرى سيل جارف من قبل المشاركين خلف دائرة النداء والإذاعة، قادمين من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. البداية والمقدمة، هناك شعار الخيارين مع طرب زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين يقدم لنا طرب من بداية الانطلاق وهي على رأس حربة هذا الشوط حتى هذه اللحظات. ثاني الأسماء وصلت القادمة النظيرة بشعار محمد بن حمد الزعبي مع ثاني الأسماء وثانية الشعارات. ثالثا قادم الغزيل خالد بن سعيد بن محمد آل فهيده المري. ورابع المراكز أرى شعار اليامي يتدخل مع رابع المراكز. وصلت هنا صدى في حام بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد أبناء المملكة يتقدمون مع رابع الأسماء. خامس المراكز الفايز حسين بن مبارك بن حسين الجربوع المري. الكيلومتر الأخير والكيلو الخطير. الله الله الله، طرب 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 مع البداية مع أول الأسماء زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين ينطلق مع البداية وبالرايق يتابع هذا الانطلاق المميز. السيارة في الانتظار، شفروا ليه تاهوا هناك عند خط النهاية. الله الله، طرب النظيرة محمد بن حمد بن محمد الزعبي يقدم لنا النظيرة، وأيضا صدى في حام بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد. ولكن طرب مع البداية ومع الانتصار مع الفوز. طرب بشعار زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين. أيضا صدى في حام بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد. الله الله، السيارة في الانتظار. طرب وأيضا صدى وطرب، ولكن طرب مع الفوز والانتصار بشعار زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين. ورايق المضمرين يتابعها بالرايق مع هذا الفوز ومع هذا الانتصار. تهانينا والناموس لمالك طرب زايد بن غانم بن زايد المطوع الخيرين. وايضا نهني رايق المضمرين من قدم لنا طرب. ثاني الاسماء وصلت صدى في حام بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد. وثالث المراكز النظيرة محمد بن حمد بن محمد الزعبي. ورابع المراكز معزة بشعار فهيد بن عبد الهادي بن جابر آل فهيده المري. وخامس المراكز الغزيل خالد بن سعيد بن محمد آل فهيده المري. مشاهدينا ومتابعينا الاعزاء، هكذا هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك طرب. التوقيت الزمني 7 دقائق 34 ثانية و36 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لزايد بن غانم بن زايد المطوع الخيارين على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الاسماء اتت صدى والتوقيت الزمني 7 دقائق 35 ثانية و96 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك صدى في حام بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد. وثالث المراكز
آتت النظيرة، والتوقيت الزمني 7 دقائق 37 ثانية و57 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن حمد الزعبي، فتهانينا والناموس للجميع. التواصل يستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام. تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان الشحنية، ميدان التحدي. ينطلق الشوط 18 وهو شوط مخصص للقعدان، وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع مقدمة هذا الشوط والمركز الأول في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق. على أول المراكز المختبر للسيد علي بن صالح بن هزاع بن حمد العذبة المري. على أول المراكز، بينما المركز الثاني من الجانب الآخر أتابع الدخول والانطلاق من قبل شعار الصعاق. يصل مع الباز للسيد حمد بن محمد بن طالب الصعاق المري على المركز الأول، بينما المركز الثاني يتدخل معراض لجبر بن جاسم بن ربيع بن عيسى الكواري، بينما المركز الثالث نتابع القاضي للسيد سعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوع المري. يتواجد هنا مشاهدينا الكرام مع القاضي على مستوى المركز الثالث. المركز الرابع نتابع القادم في هذه اللحظات والمنطلق في هذا الشوط مشوش لجابر بن جهيم بن عبد الهادي المري، بينما المركز الخامس هذا هو المختبر لعلي بن صالح بن هزاع بن حمد العذبة المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى. نعود مباشرة إلى المقدمة لنتابع الصدارة. والمركز الأول القاضي لسعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوع المري، يتواجد شعاره في المقدمة والصدارة. وهنا أيضا الوصول والانطلاق من قبل مشوش جابر بن جهيم بن عبد الهادي المري، بينما المركز الثالث نجد في هذه اللحظات المختبر لعلي بن صالح بن هزاع بن حمد العذبة المري، بينما شعار الصعاق مع الباز. في المركز الرابع لحمد بن محمد بن طالب الصعاق المري، بينما المركز الخامس سياف يتدخل بشعار بن حباب الهاجري. يصل سياف المركز الخامس لناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى مع ندان الثاني. ونتابع التحديات والأمور لا زالت حتى هذه اللحظات. هناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز المتقدمة. نعود مباشرة مشاهدينا الأعزاء، نعود إلى المقدمة لنتابع الصدارة مع القاضي. القاضي يحكم بناموس هذا الشوط. القاضي على الصدارة لسعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوع المري، يتقدم على البداية، يتواجد بالانطلاق الأول وبهذا الحضور الجميل والرائع. ولكن القادم مع المركز الثاني من الجانب الآخر. أتابع الاسم المتدخل في هذه اللحظات. أتابع مشاهدينا الأعزاء في هذا الانطلاق الكبير وفي هذا الأداء الجميل. نتابع المركز الثاني الوصول والتقدم في هذا الانطلاق. وصل في هذه اللحظات مشوش لجابر بن جهيم بن عبد الهادي المري، بينما المركز الثالث هنا القدوم في هذه اللحظة والانطلاق من قبل الموج. وأول إذاعة للموج للسيد حمد بن هادي بن حمد البريدي المري، يصل مع الموج على مستوى المركز الثالث، بينما المركز الرابع مشوق لمحمد بن سالم بن مسعود بن قطامي المري، يصل مع مشوق على مستوى المركز الرابع، بينما المركز الخامس سياف لناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري على مستوى المركز الخامس. ولكن أتابع الدخول المميز من قبل نزيه لحمد بن راشد بن حمد النابت المري، يتدخل من عمق الميدان ليقدم لنا نزيه على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى
العزاء الفايف ستار على الصدارة، ولكن أعود إلى البداية لأتابع مشوش مع المقدمة، مشوش مع لائحة 1500 متر عن خط نهاية عن الناموس المميز. هذا هو مشوش على المقدمة لجابر بن جهيب بن عبد الهادي المري، ولكن هنا القاضي يعود مرة أخرى لسعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوع المري، يحتل المركز الثاني، بينما المركز الثالث أرى الانطلاق من قبل مشوق لمحمد بن سالم بن مسعود بن قطامي المري. يتدخل شعار بن قطامي على مستوى المركز الثالث، ولكن شعار هنا شعار حمد بن راشد بن حمد النابت المري مع نزيه على مستوى المركز الثالث، بينما المركز الرابع أتابع الأسماء القادمة وأتابع الوصول الخطير في هذا الشوط من قبل الباز. راشد بن مبارك بن زايد الخيارين يصل في المركز الرابع، ولكن أعود إلى البداية لأتابع الأمور مع مشوش مع الأمتار الأخيرة، مع اللحظات المثيرة. هذا هو مشوش مشاهدينا الأعزاء، بدأ ينطلق بناموس هذا الشوط، السيارة بالانتظار. يا مالك مشوش مع البداية، مشوش مع الناموس، مشوش مع التحدي، مع الإثارة، مع الريادة. هذا هو مشوش مشاهدينا الأعزاء لجابر بن جهيب بن عبد الهادي المري. يقدم لنا مشوش في المقدم والصدارة، ولكن القادم مشوق، ولكن خلاص غادر إلى خط نهاية بدون أي منافس ومنازع على الإطلاق. هذا هو مشوش مشاهدينا الأعزاء، يخطف الناموس، يخطف السيارة، ينتزع هذا الفوز. تهانينا والناموس لمالك مشوش. جابر بن جهيب بن عبد الهادي المري يقدم لنا مشوش خاطف ناموس هذا الشوط. تهانينا وألف مبروك على هذا الانطلاق الكبير، ولحظة وصول مشوش إلى خط نهاية، معانق الناموس، معانق الانتصار. تهانينا وألف مبروك لمالك مشوش جابر بن جهيب بن عبد الهادي المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني نزيه لحمد بن راشد بن حمد النابت المري. المركز الثالث مشوق لمحمد بن سالم بن مسعود بن قطامي. المركز الرابع جاء في مشاهدينا الكرام المختبر لعلي بن صالح بن هزاع بن حمد العذبة. بينما المركز الخامس الباز لراشد بن مبارك بن زايد الخيارين. إذا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لمالك مشوش من فاز بناموس هذا الشوط بدون أي منافس ومنازع على الإطلاق، يحقق الإنجاز في ميدان التحدي عبر هذا الشوط وعبر هذا الانطلاق الكبير. هذا هو مشوش، والتوقيت الزمني 7 دقائق 30 ثانية 33 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك مشوش جابر بن جهيب بن عبد الهادي المري. المركز الثاني جاء في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل نزيه لحمد بن راشد بن حمد النابت المري 7 دقائق 35 ثانية و95 جزء من الثانية، وتوقيت نزيه صاحب المركز الثاني. بينما المركز الثالث مشوق لمحمد بن سالم بن مسعود بن قطامي المري، والتوقيت الزمني 7 دقائق 36 ثانية و13 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. إذا مشاهدينا الأعزاء، تتواصل التحديات في صباح هذا اليوم مع انطلاقات هذا الشوط، مع انطلاقات هذه الأشواط الصباحية الخاصة لسن اللقاية. نتابع انطلاقة الشوط 19 وهو شوط مخصص للابكار، وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع المراكز المتقدمة، لنتابع المقدمة مع نجود لمحمد بن سعد بن محمد بن سالم بن جهويل المري يتواجد على البداية ويقدم لنا نجود. بينما المركز الثاني، هذه مشاهدينا الكرام القادمة والمنطلقة مع ثاني المراكز وثاني التحديات. أجد في هذه الانطلاقة وفي هذا التواجد الجميل مع الدوحة لعلي بن راشد بن علي العلي المعاضيد، يتواجد شعاره في المركز الثاني. بينما المركز الثالث يتدخل شعار الجحافي مع انطلاقة فيافي محمد بن لويهي بن لهي الجحافي
على مستوى المركز الثالث، بينما المركز الرابع وتابع شعار فحام بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد اليامي يتقدم مع شبوب على مستوى المركز الرابع، بينما المركز الخامس أجد في هذه اللحظات التقدم والتواجد على خامس المراكز. مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل، من الاسماء القادمه وأتابع الوصول من قبل مقبال لراشد بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديلة المري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء مع النداء الأول مع المراكز الخمس الأولى، ونعود مباشرة إلى ركب الصدارة لنتابع شعار بن جهويل يتواجد هنا مشاهدينا الأعزاء مع المقدمة ليقدم لنا نجود محمد بن سعد بن محمد بن سالم بن جهويل المري يتواجد على البداية وعلى الانطلاق الأول، بينما المركز الثاني يتابع الوصول من قبل فيافي لمحمد بن الوهي بن الهي الجحافي. أبناء السلطنة قادمين بكل قوة بتحديات فيافي في المركز الثاني، بينما المركز الثالث غزلان لصالح بن محمد بن علي المشروم المري يتواجد في المركز الثالث، بينما المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات الدوحة لعلي بن راشد بن علي العلي المعاضيد يتواجد مع الدوحة في المركز الرابع، بينما المركز الخامس خامس التحديات اسم جديد بدأ ينضم إلى المراكز الخمس الأولى. هذه هيبة لشهاب بن صغير المالكي يتدخل مع هيبة في المركز الخامس. نعود مباشرة مشاهدينا الأعزاء لنستجد النداء مع انطلاقة شعار بن جهويل، أحد الشعارات الخطيرة في هذا العالم الساحر. يقدم لنا نجود في المركز الأول محمد بن سعد بن محمد بن سالم بن جهويل المري يتواجد في البداية وفي الانطلاق الأول، ولكن القادمة بشاير يا بشاير الخير. هذه بشاير لعلي بن راشد بن محمد بن فهد الخاطر قادمة بكل قوة وتنطلق في المركز الثاني، بينما فيافي في المركز الثالث. فيافي للسيد محمد بن الوهي بن الهي الجحافي، وهنا الشعار بن بعيران بدأ يتدخل وينطلق من عمق الميدان ليقدم لنا الظبي محمد بن عبيد بن راشد الفهيده المري، وهنا المركز الخامس. وتابع شبوب تعود مرة أخرى لتعلن المنافسة والتحدي بشعار فحام بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد اليامي، وهنا اسم جديد كذلك بدأ ينضم مشاهدينا الأعزاء. تصل سلطة للسيد خالد بن سعيد بن خالد الشهواني على مستوى المركز الخامس، ولكن أعود مع لائحة 2 كيلومترات يا مضمرين يا متابعين هذه الرياضة عبر قناة الريان الفضية. ننقل لكم أحداث ووقائع هذا الميدان، ميدان التحدي. نعود مباشرة إلى المقدمة، إلى نجود على البداية، نجود في المقدمة للسيد محمد بن سعد بن محمد بن سالم بن جهويل المري يتواجد على المقدمة، يقدم نجود في التحدي وفي الانطلاق المثير. هذه نجود على الصدارة، ولكن المركز الثاني القادمة بكل قوة. أتابع الوصول المميز من قبل سلطة خالد بن سعيد بن خالد الشهواني، وثالث التحديات ثالث الأسماء هنا الوصول والانطلاق من قبل بشاير علي بن راشد بن محمد بن فهد الخاطر، وشعار بن بعيران من الجانب الآخر يقدم لنا الظبي محمد بن عبيد بن راشد الفهيدة المري. وخامس التحديات تنضم الشهانية لمتعب بن سعيد بن محمد الفهيدة المري، ولكن أعود إلى البداية حيث الصدارة والمقدمة مع سلطة تتسلط على هذه الأسماء، تتواجد في المقدمة 1200 يا مالك سلطة. هذه سلطة مشاهدينا الأعزاء تبحث عن ناموس مميز في ميدان التحدي وتتواجد بتحدياتها الكبيرة سلطة خالد بن سعيد بن خالد الشهواني، ولكن المركز الثاني وصلت في هذه اللحظة، وصلت وانطلقت الشهانية للسيد متعب بن سعيد بن محمد الفهيدة المري على مستوى المركز الثاني. المركز الثالث شعار بالعرج قادم بكل قوة مع ثمينة حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوع المري، بينما المركز الرابع أتابع الانطلاق من قبل معزة علي بن ضيف الله بن علي بن سالم البريكي. يصل شعار البريكي بدأ ينطلق مشاهدينا الأعزاء، ولكن شعار بالعرج غير في هذه اللحظة وخطف المركز الأول، خطف الناموس بالعرج في هذه اللحظات، ولكن الله هي القادم.
شعار البريكي بدأ أيضا ينضم من خلال هذا التحدي الكبير مع معزة علي بن ضيف الله بن علي بن سالم البريكي على مستوى المركز الثاني. ولكن الله يا البداية، الله يا المقدمة. ثمينة مع التحدي، ثمينة مع الإثارة، هذه ثمينة مشاهدينا الأعزاء. تنطلق بالمركز الأول لحسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوع المري، يتواجد في البداية، يتواجد مع المقدمة. شعار بالعرج يخطف ناموس هذا الشوط من خلال تواجد ثمينة على البداية. هذه ثمينة مشاهدين الأعزاء مع لحظات النهاية، مع لحظات الناموس. تخطف الناموس، تخطف السيارة. تهانينا والناموس لمالك ثمينة على هذا الفوز والتألق المميز. سلام يا بالعرج، سلام على فوز ثمينة بالمركز الأول. تهانينا لحسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوع المري المركز الثاني. جاءت فيه معزة لعلي بن ضيف الله بن علي البريك المركز الثالث. وصلت فيه الشهانية للسيد متعب بن سعيد بن محمد الفيدة المري المركز الرابع. وصلت فيه بلشة لجابر بن محمد بن ناصر البريدي المركز الخامس. بلشة لفيصل بن سالم بن مسلم بن عقيل النابت المري. إذا مشاهدينا الأعزاء تهانينا وناموس لمالك ثمينة على هذا الفوز. تهانينا لحسين بن راشد بن سعيد الجربوع المري 7 دقائق 35 ثانية 22 جزء من الثاني. تهانينا وناموس على هذا الفوز المستحق المركز الثاني. جاءت فيه مشاهدينا الكرام معزة بشعار علي بن ضيف الله بن علي آل سالم البريكي والتوفيق 7 دقائق 36 ثانية و53 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث الشهانية للسيد متعب بن سعيد بن محمد الفيدة المري 7 دقائق 36 ثانية 63 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، لازلنا متواصلين مع حضراتكم مع هذه الفترة الصباحية لنتابع تحديات السن اللقاية مع شعارات أبناء القبائل ضمن تحديات مهرجان الأمير الوالد. يسير الشوط العشرون من أشواطنا في هذا الصباح لنتابع تحديات وإثارة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. شوط يخص القعدان مع سن اللقاية. نتابع مع المسافة 5 كيلومترات هذه الأشواط الصباحية، ونبدأ مباشرة مع مقدمة الشوط مع شعار بن عمارة مع شاهين عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري اللي قدم لنا شاهين في المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما على ثاني المراكز لفان يتواجد مقدام لسلطان بن راشد بن علي النشير المري اللي قدم لنا مقدام على المركز الثاني. نقلة مباشرة إلى ثالث المراكز أو تابع التواجد من لفان لمحمد بن ناصر بن مبارك الحباب الهاجري من يقدم شعاره على مستوى المركز الثالث من خلال تقدم لفان. وفي المركز الرابع أو تابع التقدم في هذه اللحظات من شعار الجحاف القادم في هذا الشوط مع دينار مبارك بن محمد بن لويه اليحافي يقدم لنا شعاره على مستوى المركز الرابع في هذا الشوط من خلال تقدم دينار. وفي المركز الخامس الاسم المتدخل في هذه اللحظات وصول مشاهدينا الكرام مع خامس المراكز لايع لناصر بن سعيد بن علي بن حمد الجوز من يقدم لايع في المركز الخامس. هذه النتيجة للخمسة الأسماء، للخمسة المراكز المتقدمة، الخمسة الأسماء المندفعة في أول ندى على مسار وتحديات هذا الشوط في هذه الأجواء الاستثنائية المثيرة على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن، ميدان التحدي في مهرجان الأمير الوالد. ومع شعارات أبناء القبائل نتابع هذه الإثارة، نتابع هذه التحديات الجميلة
والمنافسات الكبيرة مع هذه الشعارات. عودة مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة والزعامة. شاهين في مقدمة الشوط يحمل الرقم 1 ولا زال هو الرقم 1 حتى اللحظة. عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري من يقدم تحديات البداية، يقدم لنا انطلاقة شاهين في المركز الأول وفي الصدارة الأولى، ولكن الملاحقة تأتي من لفان على مستوى المركز الثاني بتقدمه الجميل وبأدائه المميز. محمد بن ناصر بن مبارك الحباب الهاجري يقدم لنا لفان على المركز الثاني، يطمع بناموس هذا الشوط، ولكن دينار اليحافي قادم على المركز الثالث بآمال وطموحات أبناء السلطنة، يتقدم على مستوى المركز الثالث. مبارك بن محمد بن لويه اليحافي القادم من ميدان الأبيض من منجم السبق يبغي الفوز والانتصار. يلا يا اليحافي ركز وتابع مع مسار الشوط. المركز الرابع أو تابع التقدم في هذه اللحظات من الرندي القادم في أول إذاعة لناصر بن سالم بن ناصر بن دلهم الهاجري، من يتقدم مع الرندي في المركز الرابع. وفي المركز الخامس أشوف الاسم الواصل في هذه اللحظات، بدأ التقدم والاندفاع من الجذاب. وصل الجذاب مشاهدين الكرام ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي من يقدم تحدياته ويقدم الجذاب على المركز الخامس. هذه نتيجتنا في ثاني ندى، ولكن خلف دائرة الندى اسماء قادمة وشعارات لم يحن موعد دخولها إلى الخمس المراكز المذاعة. عودة إلى دينار اللي غير مجريات الشوط، عودة إلى دينار في المركز الأول والصدارة، غير الأمور لصالحه. نتابع هذا الأداء الجميل مع دينار. مبارك بن محمد بن لويه اليحافي منطلقا مع الناموس حتى اللحظات 1500 متر عن خط النهاية. اليحافي هناك مع دينار في مقدمة الشوط. وفي المركز الثاني أو تابع الرندي القادم مع بن دلهم على مستوى المركز الثاني. ناصر بن سالم بن ناصر بن دلهم الهاجري من يقدم تحدياته مع الرندي على المركز الثالث، ولكن شعار القرشي القادم بقوة مع الجذاب. وصل الجذاب بآمال وطموحات أبناء المملكة القرشي، يتقدم على المركز الثالث. العايدة ملكيته لماجد بن مذكر بن مسفر القرشي من يتقدم على المركز الثالث. وفي رابع المراكز يتراجع شاهين عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري. المركز الخامس وصل اليورانيوم علي بن عبد الله بن حمد الأدهم بدأ يتقدم مع تحديات اليورانيوم، بدأ يسير وخطير على ناموس الشوط. الله يا سلام. وتابع المقدمة مع دينار في الأجواء النهائية من عمر هذا الشوط. يا سلام يا سلام على الأداء الجميل. هناك دينار في مقدمة الشوط. مبارك بن محمد بن لويه اليحافي يتقدم مع الناموس مع دينار في المركز الأول، ولكن الجذاب على مستوى المركز الثاني بشعار القرشي، واليورانيوم قادم بشعار الأدهم بدأ يتقدم نحو الصدارة. وفي المركز الرابع شعار بن دلهم أيضا يتقدم هناك مع تحديات الرندي. وفي المركز الخامس وصل في هذه اللحظات أشوف اسم جديد بدأ يتدخل في هذه اللحظة. يا سلام، ولكن وين البداية؟ روح السلام إلى أبناء السلطنة. هناك مع اليحافي، مشكور يا اليحافي مشكور. تابع هذا العرض الجميل وتابع هذا الإقلاع المميز على أرضية الميدان في ميدان الشحانية في مهرجان الأمير الوالد. دينار مع الناموس مع الانتصار. السلامات إلى أبناء السلطنة، إلى ميدان الأبيض، إلى منجم السبق. مشكور يا اليحافي. مبارك بن محمد بن لويه بالهي اليحافي، وشكرا يا أحمد اليحافي على هذه المتابعة. المركز الثاني من وصل في ثاني المراكز الجذاب لماجد بن مذكر بن مسفر القرشي. المركز الثالث كان الوصول من الحذر لعلي بن ناصر بن جار الله بن علي بن جار الله. أما المركز الرابع اليورانيوم لعلي بن عبد الله بن حمد الأدهم. وفي المركز الخامس الرندي لناصر
بن سالم بن ناصر بن دلهم الهاجري. هذه النتيجة ولكن عودة مع دينار وتوقيته الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية مهدي الفوز والناموس والانتصار إلى بناء السلطنة من هنا من ميدان الشحانية قاطع ال5 كيلومتر في 7 دقائق 38 ثانية 68 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بالوهلي حافي على فوز دينار بالمركز الأول في تحديات ومنافسات شوطنا العشرون. أما المركز الثاني فكان الوصول مشاهدينا الكرام من الجذاب وتوقيته الزمني 7 دقائق 43 ثانية 18 جزء من الثاني. تهانينا لماجد بن مذكر بن مسفر القرشي على فوز الجذاب بالمركز الثاني. أما ثالث المركز الثالث مشاهدينا الكرام كان الوصول من الحذر وتوقيت الحذر هو 7 دقائق 44 ثانية 28 جزء من الثاني. تهانينا لعلي بن ناصر بن جار الله بن علي بن جار الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، ينطلق الشوط 21 بحفظ الله ورعايته، ويحمل لنا تحديات الابكار مع سن اللقايه في تحديات ومنافسات مهرجان الامير الوالد. شوط ايضا جائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة لصاحب المركز الاول. التمنيات بالتوفيق لكل الشعارات المندفعة والمشاركة في هذا المسار الرياضي الجميل. نسير مشاهدينا الكرام لنتابع هذه الاسماء والتحديات هنا على ارضية ميدان الشحانية عبر النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية المتابعة مع حضراتكم هذه الانطلاقات وهذه الاجواء الرياضية التراثية المثيرة على ميدان الشحانية. نبدأ مباشرة بالتعرف على المراكز المتقدمة الخمسة الاسماء المندفعة، بداية مع مغثة اللي خذت المركز الاول في هذه اللحظات بشعار كردي بن محمد بن كردي بن تويم المنخس. من يقدم لنا مغثة في مقدمة هذا الشوط، تلتها على المركز الثاني او تابع التقدم مشاهدينا الكرام على مستوى المركز الثاني أو شاهد التقدم من قبل صمود لسعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. من يقدم صمود في المركز الثاني وفي المركز الثالث. في ثالث المراكز التقدم في هذه اللحظات من العزوم لجبر بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. وفي المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات النايفة لصقر بن علي بن حمود العويسي. من يقدم النايفة. وفي المركز الخامس أشوف الاسم الواصل في هذه اللحظات الظبي عتيق بن فاران آل بريد المري. هذه الخمس المراكز ونتيجتنا المبدئية، ولكن شوط مليء بالأعداد والتحديات منذ البداية. نشاهد هذه الأسماء والشعارات أيضا التي تتزاحم هنا على أيضا نيل ناموس هذا الشوط. الجميع حضر ليسجل نفسه ويسجل بصمة ذهبية على أرضية ميدان الشحانية في مهرجان الأمير الوالد. نتابع تحديات ومسار هذا الشوط ونعود مباشرة إلى المقدمة وإلى الصدارة لنتابع أمور البداية. هناك التغيير اللي طرأ وجرى على مقدمة الشوط. هذه درعة اللي غيرت الأمور، درعة تتقدم بشعار بندر بن حزام بن زيد بن بحيح المري. من يقدم لنا درعة في مقدمة الشوط، من يدفع بدرعة في مقدمة هذا الشوط. بينما على المركز الثاني أو تابع النايفة اللي في المركز الثاني لصقر بن علي بن حمود العويسي يتقدم على مستوى المركز الثاني في هذا الشوط. وفي المركز الثالث الوصول من الظبي لعتيق بن فاران بن عتيق البريد المري، يسير بتحدياته مع الظبي وتغير إلى ثاني المراكز. أشوف الاسم الواصل، وصلت في هذه اللحظات نوف محمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري، بدأ يقدم شعاره وبدأ يدفع بنوف. هنا مشاهدينا الأعزاء على مستوى المركز الثالث. وفي المركز الرابع
وتابع وجد مشاهدينا الكرام لفهد بن عميران بن بجاج بن عايض من يتقدم مع المركز الرابع. وفي المركز الخامس وصلت عرين لعلي بن راشد بن علي العلي المعاضيد من يقدم لنا عرين على المركز الخامس. ولكن شوف الهجوم، المعركة طاحنة في هذا الشوط. التويوتا لاند كروزر بكف الانتظار لصاحب الحظ الذهبي. نتابع هذه الأجواء المثيرة على ميدان الشحانية. ياهو تحدي في هذا الشوط، ياهي منافسة منذ أول الأمتار. نسير مع تحديات اللقاية ومع أشواط اللقاية ومع شعارات يا أبناء القبائل. ياهو تحدي هنا، عودة إلى مقدمة الشوط مع درعة في المقدمة في الصدارة في البداية الأولى. بندر بن حزام بن زيد بن بحيح المري من يقدم لنا درعة، من يدفع بدرعة في مقدمة الشوط. يبغى الناموس والانتصار ولكن بمعية درعة. أشاهد التقدم هناك من نوف محمد بن ناصر بن فهيد. الزبدان المري يقدم تحدياته، يقدم شعاره مع نوف. بدأت تغير إلى الصدارة. وفي المركز الثالث وصلت التماس لشنار بن محمد بن طامي الهاجري في أول إذاعة. تتقدم التماس في المركز الثالث، ولكن شعار الشنجل القادم بقوة مع عرين. محمد بن ناصر الشنجل يقدم تحدياته. وصل بن قطامي، وصلت الاتحادية بدأت تتحد مع قواها في أجواء الكيلومتر الأخير. مبارك بن محمد بن قطامي الفيدة وصلت على المركز الثالث. وفي المركز الرابع شعار الشنجل. وفي المركز الخامس التواجد والانطلاق أيضا من عرين لعلي بن راشد المعاضيد. هذه النتيجة، ولكن عودة مع المقدمة، عودة مع الصدارة مع البداية. يا سلام يا سلام يا سلام. أو تابع نوف في مقدمة الشوط. اشرد يا راعي نوف، الأسماء قادمة. شوف التحدي الكبير هناك بن قطامي والشنجل. هجوم على مقدمة الشوط. تابع هذا الأداء الجميل. ولكن الشنجل مع عرين غيرت إلى المقدمة إلى الصدارة. محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل من يقدم عرين مع اللحظات الأخيرة، من يدفع بعرين مع اللحظات المثيرة. يا سلام، يا هو شوط، يا هو تحدي. السيارة مع شنجل بن قطامي قادم، ولكن ارصد عبور سعيد بن طالب المري. عبور تعبر في هذه اللحظات إلى التحديات مع اللحظات الأخيرة، ولكن الشنجل يغادر مع الناموس. الشنجل يغادر مع التحدي هنا في اللحظات الأخيرة. سلام الشنجل، سلام عرين، سلام محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يخطف الأضواء مع عرين في هذا الشوط ويحظى على السيارة تهانينا. والناموس المركز الثاني وصلت عبور لسعيد بن طالب بن علي الدهمان المري. وفي المركز الثالث في ثالث المراكز كان الوصول من نوف لمحمد بن ناصر بن فهيد. أو في المركز الثالث وصلت للاتحادية مبارك من محمد بن قطامي الفيدة. المركز الرابع وصول من نوف محمد بن ناصر بن فهيد الزبدان المري. المركز الخامس شواهين لحمد بن محمد بن سالم الفهيد المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الكرام. ولكن عرين بطلة لشوطنا الماضي ولحظات الإعادة مع مخرجنا لنتابع التوقيت الزمني. لحظة وصول عرين إلى خط النهاية قاطع ال5 كيلومترات في توقيت مقداره 7 دقائق 33 ثانية 4 أجزاء من الثواني. تهانينا لمحمد بن ناصر محمد بن ناصر الشنجل على فوز عرين بالمركز الأول في تحديات شوطنا 21. بينما المركز الثاني من وصلت عبور في 7 دقائق 34 ثانية 46 جزء من الثانية. تهانينا لسعيد بن طالب بن علي المري على فوز عبور بالمركز الثاني. وشعار بن قطامي وصل في ثالث المراكز مع الاتحادية في 7 دقائق 34 ثانية 76 جزء من الثانية. تهانينا لمبارك بن محمد بن قطامي الفيدة المري. الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم التحية من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي
لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان الكبير الذي يحتضنه ميدان الشحانية، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق شوطنا الثاني والعشرون الخاص باللقاية القعدان، وهذه الشعارات الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط. مباشرة نسير مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الانطلاق. هناك من يأتي مع البداية زاهي متعب بن سعيد بن محمد بن سعيد بن كحيز، من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة مع البداية مع المركز الأول. بينما المركز الثاني نتابع التقدم من صوغان محمد بن حمد بن صالح الشرقي، من يقدم لنا صوغان اللي غير وانتقل نحو صدارة هذا الشوط في هذا المسار. بينما المركز الثالث وصول وتقدم من شاهين خالد بن إبراهيم بن يوسف المحمود، من يصل مع المركز الثالث والمركز الرابع. وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا الانطلاق والمسار المميز هياض علي بن سالم بن سعيد الجربوعي المري شعار بن مهيرة، من يتقدم مع المركز الرابع والمركز الخامس. وصول وقدوم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مغادر مشعل بن محمد بن حبيب العتيبي، يصل في هذه اللحظات مقدما لنا شعار أيضا وتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار والانطلاق المميز والجميل والرائع. ولكن العودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط والمركز الأول. هناك القيادة مع صوغان محمد بن حمد بن صالح الشرقي، من يقدم لنا شعاره وتحدياته الرائعة والجميلة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني نتابع التقدم والوصول من قبل اللي واصل شعار المحمود، يقدم لنا تحديات من خلال تواجد شاهين خالد بن إبراهيم بن يوسف المحمود مع المركز الثاني، وغير نحو المركز الأول في هذه اللحظات. المركز الثالث قدوم ووصول من زاهي متعب بن سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز المري، من يصل أيضا بتحدياته الرائعة والجميلة. رابع التحديات شعار بن مهيرة، من يتقدم من خلال تواجد هياض علي بن سالم بن سعيد الجربوعي المري. وخامس المراكز وصول في هذه اللحظات من قبل اللي واصل شاهين حمد بن مبارك بن حمد الكربي، يصل أيضا الكربي بتحدياته المميزة والجميلة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق الرائع والجميل. ولكن العودة مع البداية، العودة مع صدارة هذا الشوط، البداية مع شعار بن قحيز، من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد زاهي الذي يقود الأسماء. هناك مع البداية والمركز الأول وصدارة هذا الشوط. الله يا سلام، زاهي مع البداية، زاهي مع المركز الأول، متعب بن سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز، من يقدم لنا تحدياته الرائعة والجميلة. بينما المركز الثاني قدوم ووصول من شاهين خالد بن إبراهيم بن يوسف المحمود مع المركز الثاني والمركز الثالث. شعار بن مهيرة مع المركز الثالث يقدم لنا تحدياته من خلال تواجد هياض علي بن سالم بن سعيد الجربوعي المري. والمركز الرابع وصول وتقدم من شعار الكربي، يتقدم من خلال تواجد شاهين حمد بن مبارك بن حمد الكربي، أيضا زميلنا صالح الكربي، من يتابع هذا الانطلاق المميز والجميل. يا سلام، المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل هنا الشقب جبر بن عبد الله بن جبر المخضب الهاجري، يصل بتحدياته الرائعة. وأيضا وصول من شعار بن عمارة يتقدم في هذا المسار، يقدم لنا أيضا انطلاقة لاهوب راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري مع المركز الخامس. الله يا سلام، يا هي اسماء تشارك في هذا الشوط. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط، هناك القيادة مع شعار المحمود، من يقدم لنا تحديات شاهين خالد بن إبراهيم بن يوسف المحمود مع المركز الأول. لكن بن مهيرة يتسلل في هذه اللحظات من خلال تواجد هياض في هذا المسار المميز والجميل. ولكن شوف القدوم، وصل لاهوب راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري، يصل بتحدياته المميزة والجميلة. شعار بن عمارة يقدم لنا تحدياته الرائعة والجميلة في هذا المسار. لكن شوف أيضا القدوم
القدوم والوصول، وصل في هذا المسار وتقدم أيضا مشاهدينا الكرام الصارم علي بن ناصر بن جار الله بن علي بن جار الله من يصل في هذا الانطلاق والمركز الخامس. شعار الهاجري في هذا المسار، وأيضا دخول وتقدم من قبل اللي واصل حرب محمد بن حمد بن سالم آل فهيد المري. ولكن البداية الله يا سلام، صدارة هذا الشوط هناك مع البداية مع المركز الأول لا هو من غير مع صدارة هذا الشوط راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري مع المركز الأول. ركز يا بن عمارة، ركز يا حمد بن طالب، هي اللي تقود أيضا لاهوب هناك مع البداية مع صدارة هذا الشوط. شوف القدوم والوصول أيضا من قبل الصارم علي بن ناصر بن جار الله بن علي بن جار الله، والمركز الثالث بن مهيرة قادم مع ثالث المراكز. ولكن لاهوب مع البداية مع المركز الأول. الله يا سلام، طار لاهوب بناموس هذا الشوط مع الصدارة مع المركز الأول. راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري من يقدم لنا لاهوب مع البداية. حمد بن طالب بن عمارة من يتابع لاهوب مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. الله الله الله، لكن بن مهيرة يشكل الخطر مع المركز الثاني. ولكن خلاص لاهوب الشوط مع لاهوب مع الأمتار الأخيرة مع الأمتار المجنونة. بن عمارة، عمار يا بن عمارة على هذا الأداء المميز والجميل. سلام لاهوب، سلام بن حتروش، سلام ومشكور يا حمد بن طالب بن عمارة على هذا الأداء المميز والجميل. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصل مع المركز الثاني هياض بأيضا شعار بن مهير. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من الصارم علي بن ناصر بن جار الله بن علي بن جار الله. المركز الرابع كان الوصول والقدوم أيضا من حرب محمد بن حمد بن سالم آل فهيد المري. والمركز الخامس الشقب جابر بن عبد الله بن جابر المخضب الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل تابعنا هذا الشوط وحضر لاهوب بحضور الكبار، وأهدى أيضا هذا الناموس وهذا الانتصار إلى أيضا راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. تهاني والناموس ومشكور يا حمد بن طالب بن عمارة من قدم لنا لاهوب 7 دقائق 35 11 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصل مشاهدينا الكرام مع المركز الثاني شعار بن مهيرة، وقدم لنا هياض علي بن سالم بن سعيد الجربوعي المري 7 دقائق 35 ثانية 98 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث ثالث المراكز أيضا مشاهدينا الكرام كان الوصول والقدوم من قبل الصارم وتوقيتها الزمني 7 دقائق 38 جزء من 38 ثانية 47 جزء من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لمالك الصارم علي بن ناصر بن جار الله بن علي بن جار الله. إذا متواصلين مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل في هذه التحديات المستمرة من هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. أشواطنا مستمرة وتحدياتنا تستمر ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل أيضا شوطنا 23 في مجموع هذه الأشواط الصباحية، وجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب رصدت للفائز بالمركز الأول في هذا الانطلاق والمسار المميز. شوط خاص باللقاية الابكار وال5 كيلومترات. نسير مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل نحو الصدارة والمركز الاول وصدارة هذا الشوط. شعار هجن السيلية من يقدم لنا ايضا هذا الاداء المميز والجميل مع البداية من خلال تواجد شرته مع المركز الاول مع صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وصول وتقدم مع ثاني التحديات من وسن سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي مع المركز الثاني. والمركز الثالث وصول وتقدم مع ثالث التحديات اللي مغطي عليها وسن في هذا المسار. من تتقدم من الجانب الآخر مشاهدينا متابعين الكرام هناك رهول محمد بن حمد بن سالم الجربوعي المري من يصل بتحدياته المميزة والجميلة. وهنا مشاهدينا الكرام مودع عبد الله بن حمد بن علي بن حمد العطية مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من شعار بن نايفة من يتقدم من خلال تواجد معزة فالح بن راشد بن فالح الساعي الهاجري من يصل مع المركز الرابع وخامس المراكز. وصول وقدوم من الحذرة محمد بن سعود بن سالم آل فهيد المري من يصل أيضا مع المركز الخامس يقدم لنا شعاره وتحدياته الرائعة والجميلة هناك مع المركز الخامس. هكذا هي
هي الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل، ولكن البداية وصدارة هذا الشوط هجن السيلية من تقود الأسماء هناك بتحدياتها المميزة والجميلة من خلال تواجد هذا الاسم هناك مع الصدارة من تقدم لنا شرطة مع البداية وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني نتابع الوصول والتقدم مع ثاني التحديات، وصول من مودة عبد الله بن حمد بن علي بن حمد العطية من يصل مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وقدوم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل الحذرة محمد بن سعود بن سالم آل فهيدة المري من يصل مع المركز الثالث. والمركز الرابع قدوم ووصول من وسن سعد بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي من يصل، ولكن شوف القدوم الوصول من الجانب الآخر اسم جديد بدأ ينضم إلى أيضا الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا المسار. وصول وتقدم في هذه اللحظات من وهيلة سعد بن محسن بن راشد آل فهيدة المري يصل بتحديات المميز. هكذا هي الأسماء مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل، الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز، ولكن القيادة والريادة هناك مع شعار هجن السيلية من تقود الأسماء. قيادة حكيمة مع البداية تبحث عن السيارة اللاند كلوزر البيك اب المرصودة هناك للفايز بالمركز الأول زايد مادة الزعفران. الله يا شرطة مع المركز الأول هجن السيلية تقدم لنا هذا الاسم مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط من تقود الأسماء هناك مع البداية بالشعار السيلاوي مع المركز الأول. المركز الثاني أتابع شعار الرفادة من يتقدم في هذا المسار المميز والجميل مع وهيلة سعيد بن محسن بن راشد آل فهيدة المري مع ثاني التحديات. المركز الثالث وصول وتقدم أيضا من الذيبة سالم بن جابر بن حتروش الجربوعي المري يصل أيضا مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول أيضا في هذه اللحظات، شوف اللي واصله في هذا المسار وصل الدندنة فيحان بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد اليامي. أهالي المملكة العربية السعودية أهالي العاصمة الرياض يتقدمون أيضا مع المركز الرابع في هذا المسار. المركز الخامس وصول وقدوم في هذه اللحظات من اللي واصله هنا الحذرة محمد بن سعود بن سالم آل فهيدة المري. أشوف شعار العطية وشعار المغامر واصل وشعار بن ربيعة وشعار فاران بن عتيق آل بريد في هذا الانطلاق والمسار المميز، ولكن الله يا شرطة هجن السيلية هناك مع البداية مع المركز الأول تقدم لنا شرطة بتحدياتها المميزة والجميلة. يا سلام هجن السيلية مع البداية تحكم القبضة على الصدارة مع المركز الأول، ونحن نقترب مشاهدينا الكرام من 1200 متر الأخيرة 1200 متر الخطيرة. يا سلام تابع الوصول والتقدم مع ثاني التحديات دندنة فيحان بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد اليامي يصل مع المركز الثاني. المركز الثالث شعار الرفادة يتقدم مع المركز الثالث مع وهيلة، لكن شوف اللي وصلت في هذا المسار وصلت هجر راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري. يا سلام الله، ولكن هجن السيلية مع البداية أجواء الكيلومتر الأخير الكيل الخطير يا مضمرين يا متابعين. هجن السيلية مع البداية مع المركز الأول مع أيضا هناك من تقدم لنا شرطة مع البداية، لكن دير بالك وصلك الجربوعي مع المركز الثاني يقدم لنا هجر مع ثاني التحديات راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري وأيضا اليامي مع المركز الثالث، ولكن خلاص هجن السيلية مع شرطة مع البداية مع المركز الأول. الله يا هجن السيلية روح مع البداية وصلك الجربوعي واصل مع المركز الثاني يقدم لنا هجر راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري يقدم لنا هجر، لكن شرطة مع البداية. هجن السيلية تقدم لنا شرطة مع المركز الأول. الله يا سلام هجن السيلية مع المركز الأول مع الصدارة، وهجر تحاول مع الأمتار الأخيرة الأمتار المجنونة، ولكن شرطة هجن السيلية الشعار السيلاوي يحكم القبضة على ناموس هذا الشوط. سلام السيلية سلام شرطة سلام على هذا الأداء المميز والجميل مع السيارة اللاند كلوزر بيك اب. تهانينا والناموس لهجن السيلية على هذا الفوز وهذا الانتصار، وتهانينا لعبد الله بن سعيد العيدة اللورد داعم هذا الشعار. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصلت مشاهدينا الكرام هجر راشد محمد بن سعيد الجربوعي المري المركز الثالث.
المركز الثالث دندنة في حامد ظاهر بن عبد الهادي الرشيد اليامي. المركز الرابع وصل الظن ناصر بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. والمركز الخامس كان الوصول من الخوة راشد بن بطي بن محمد الزعبي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر الشعار السيلاوي يكون نجما لهذا الشوط. 7 دقائق 33 97 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجنة السيلية على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني وصلت هجر مع ثاني التحديات مشاهدينا الكرام، توقيتها الزمني 7 دقائق 34 ثانية 37 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لراشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري. المركز الثالث كان الوصول والقدوم مشاهدينا الكرام من شعار اليامي الذي قدم لنا دندنة، توقيتها الزمني 7 دقائق 37 76 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لليامي على هذا الفوز. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوطا يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان وهذا الكرنفال وهذا العرس التراثي الأصيل، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا 24 المخصص للقاية القعدان. المسافة هي 5 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأحداث وأمور ووقائع هذا الشوط. نسير للصدارة للبداية لكي يتابع حوران على المركز الأول علي بن ناصر بن سعيد بن علي الشيبة، يقدم لنا حوران على البداية الأولى. انتقل للمركز الثاني أو تابع المركز الثاني الفايز في هذه اللحظات فيصل بن علي بن محمد بن عبد الله العطية، يقدم لنا الفايز من يبحث عن الفوز وعن النقطة المميزة في هذا المهرجان الغالي. أو تابع المركز الثالث من يصل في هذه اللحظات الباز عامر بن سعيد بن سعد الرفادة المري مع المركز الثالث، يقدم لنا الباز ويقدم لنا الشعار مع المركز الثالث. المركز الرابع أو تابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. يصل عز الجيش محمد بن حمد بن سعيد بن دهم بن غرنيق مع المركز الرابع. المركز الخامس أو تابع من الجانب الأيمن في هذه اللحظات اللي وصل هياض محمد بن طالب بن فرج بن هادي الغفراني مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع، يا من تتابع على المراكز الخمس المتقدمة والمتميزة في مسار وانطلاق هذا الشوط. لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع حوران في هذه اللحظات على المركز الأول علي بن ناصر بن سعيد بن علي الشيبة، يقدم لنا حوران على المسار الأول. المركز الثاني يتابع من خلال هذا التقدم الفايز وانطلاقة شعار فيصل بن علي بن محمد بن عبد الله العطية، يقدم لنا الفايز مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الباز محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران، يقدم لنا الباز على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة، يصل المتحد وانطلاقة حمد بن سالم بن محمد بن بخيت مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع من تراجع في هذه اللحظات أرى الباز مع المركز الخامس عامر بن سعيد بن سعد الرفادة مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة وهكذا هي الخماسية الألماسية، لكن بقيادة من أتابع الصدارة والبداية أرى الباز على الصدارة على البداية الأولى محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران، يقدم لنا الباز أحد الطيور الجارحة بالفعل على
على الصدارة، على القيادة، على المسار الأول. وتابع المركز الثاني، انتقل مباشرة للمركز الثاني. أرى المتحد في هذه اللحظات حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري يقدم لنا المتحد مع المركز الثاني. المركز الثالث يصل بوسعيد يقدم لنا الباز مع المركز الثالث. عامر بن سعيد بن سعد الرفاده المري مع المركز الثالث. المركز الرابع تابع حوران علي بن ناصر بن سعيد بن علي الشيبه مع المركز الرابع. المركز الخامس تابع اسم جديد بدأ بالتقدم يصل ظبيان شنار بن محمد بن طامي الهاجري مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة للمراكز الخمس المتقدمة مع انطلاقة 1500 متر. ما تبقى على الفوز، على الانتصار مع هذه الشعارات والاعداد الهائلة على ارضية هذا الميدان، ميدان التحدي. لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع الباز محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران يقدم لنا الباز. ركز يا ابو سالم والتركيز مطلوب. وتابع الاسماء القادمة، ارى المتحد وارى الباز وارى اسم جديد يتدخل في هذه اللحظات. سراب محمد بن علي بن محمد المالكي الجهني مع المركز الرابع والمركز الخامس. وتابع الوصول من قبل الفايز عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعب. لكن بعود للصدارة للبداية. وتابع الباز على الصدارة على المركز الأول. وانطلاقة شعار محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران بن عمارة من يتابع الأمور. لكن يا بن عمارة تابع الفارس راشد بن علي بن محمد آل فهيدة مع المركز الثاني. وتابع أيضا تدخل رمز علي بن ناصر بن علي بن مرزيق المري. الله ولعت ما بينهم نار اللظى بن مرزيق غير الامور، انتقل للصداره. يقدم لنا رمز على الصداره علي بن ناصر بن علي بن مرزيق مع الامتار الاخيره. سلام تحيه واحترام لمالك رمز علي بن ناصر بن علي بن مرزيق المري. سق الله دارك يا ابو ناصر على هذا الاداء المميز والاكثر من رائع. تهانينا والناموس لمالك رمز على فوزه بهذا الشوط. المركز الثاني وصل الباز محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران. المركز الثالث الفارس راشد بن علي بن محمد آل فهيدة المري. والمركز الرابع سراب محمد بن علي بن محمد المالكي. والمركز الخامس الفايز عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب مع المركز الخامس. اذا المشاهدين ومستمعينا الافاضل، تهانينا والناموس لمالك رمز علي بن ناصر بن علي بن مرزيق المري. توقيت زمني وقدره 7 دقائق 36 جزء من الثاني. تهانينا والناموس على هذا الاداء المميز. المركز الثاني من وصل مع المركز الثاني قدم اداء مميز بالفعل. الباز محمد بن سالم بن جابر بن علي بن فاران 7 دقائق 38 51 جزء من الثاني. تهانينا والناموس يا بن عماره. المركز الثالث من وصل مع المركز الثالث في هذه اللحظات الفارس راشد بن علي بن محمد آل فهيدة المري. توقيت زمني وقدره 7 دقائق 39 41 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة وهذه الأعداد الهائلة التي تشارك مع هذه الانطلاقات وفي هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء
ومكروه. انطلاقة شوطنا الخامس والعشرون الخاص بسن اللقاية، انطلاقاتي فئة الإبكار. المسافة هي ال5 كيلومترات، وانطلاقة 61 اسم مشارك في هذا الشوط. نسيل الصدارة للبداية الأولى لكي يتابع في هذه اللحظات المركز الأول أميرة مع المركز الأول. فهد بن عميران بن بجاش بن عايض الفهيدة يقدم لنا أميرة على المركز الأول. المركز الثاني أتابع من خلال هذا التقدم على المركز الثاني تصل انتداب بشعار حمد بن مسفر بن ناصر الشهواني الهاجري يقدم لنا انتداب مع المركز الثاني. ينتقل للمركز الثالث لكي يتابع في هذه اللحظات الحذرة مع المركز الثالث علي بن سالم بن جابر الجربوعي يقدم لنا الحذرة مع المركز الثالث. المركز الرابع حاملة رقم 50 تصل الشاهينية حمد بن غانم بن سلطان الهديف الكواري في هذه اللحظات مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة تصل شواشة وانطلاقة محمد بن نايف بن محمد بن نايف الهاجري مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع، يا من تتابع عبر قناة الريان وعبر قناة الكاس الناقلة لهذا المهرجان ولهذا الكرنفال ولهذا العرس التراثي الأصيل. لكن بنعود للأميرة على الصدارة، الأميرة على البداية في هذه اللحظات، وانطلاقة بن بجاش من يقدم لنا أميرة فهد بن عميران بن بجاش بن عايض الفهيدة على الصدارة يقدم لنا أميرة من تسير بخطى ثابتة نحو الانتصار نحو الناموس، ولكن تابع للهديف على المركز الثاني. أو تابع الشاهينية حمد بن غانم بن سلطان الهديف الكواري يقدم لنا الشاهينية مع المركز الثاني. المركز الثالث من الجانب الأيمن أتابع الشعارات القادمة، أتابع بن نايفة من تسلل بدوره تسلل ناعم من الجانب الأيمن وغير الأمور وانتقل للصدارة يقدم لنا شواش محمد بن نايف بن محمد بن نايف الهاجري غير للصدارة. المركز الثاني يتابع بن بجاش. المركز الثالث في هذه اللحظات الهديفي بالفعل مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع الحذرة وانطلاقة علي بن سالم بن جابر الجربوعي مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الاسم القادم يصل مع المركز الخامس في هذه اللحظات، يصل بو مسفر يقدم لنا انتداب حمد بن مسفر بن ناصر الشهواني الهاجري مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأكارم، لكن بنعود للصدارة للبداية دائما وأبدا لكي أتابع بن بجاش على الصدارة على البداية يقدم لنا أميرة في هذه اللحظات فهد بن عميران بن بجاش بن عايض الفهيدة مع الصدارة مع المركز الأول. لكن بن نايف غير، بن نايف بدل الأمور انتقل للصدارة يقدم لنا شواشة على المركز الأول محمد بن نايف بن محمد بن نايف الهاجري على الصدارة. المركز الثالث أتابع الأسماء القادمة الشعارات المميزة، يصل العطية في هذه اللحظات يقدم لنا الوضيحية علي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. والمركز الرابع أتابع الشاهينية وانطلاقة شعار الهديفي حمد بن غانم بن سلطان الهديف الكواري مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع بن حتروش الجربوعي في هذه اللحظات مع المركز الخامس. وأتابع الأسماء القادمة تصل حربة مع سيف بن محمد بن سيف الجفال النعيمي مع المركز الخامس. بدأت الأمور يا أخواني، أتابع العطية من غير الأمور مع في هذه اللحظات الوضيحية من بدأت تتضح مع انطلاقة 1200 ما تبقى على الفوز على الانتصار عن النقطة الغالية الوضيحية على الصدارة على المركز الأول. وانطلاقة أبو عبد الله علي بن عبد الله العطية على الصدارة والكل
الكيلومتر الأخير ما تبقى على الفوز على الانتصار. أتابع الوضيحية وأتابع أميرة وأتابع حربة وأتابع الأسماء القادمة في هذه اللحظات، لكن أميرة وهي أميرة على الصدارة، وانطلاقة شعار بن بجاش يقدم لنا أميرة، لكن الوضيحية مع المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث أرى حربة مع المركز الثالث، سيف بن محمد بالسيف الجفالي مع المركز الثالث. المركز الرابع من القادم؟ أتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. تصل رشيدة فهد بن علي بن عبد الله المهندي، ولكن الثنائي على الصدارة. أتابع الفهدي وأتابع العطية الوضيحية وأميرة، واللحظات الأخيرة ما بين الأبطال. أرى حربة قادمة، الشوط وين يا أخواني؟ حاير طاير ما بين الأبطال، لكن تابعوا الله. النيادية مطلق بن محمد بن ناصر الهاجري فاجانا في اللحظات الأخيرة. للنيادية تحية على هذا الأداء المميز والأكثر من رائع. سلام أبو محمد، سلام تحية واحترام لمطلق بن محمد بن ناصر الهاجري من فاجانا في اللحظات الأخيرة. المركز الثاني من وصلت الوضيحية علي بن عبد الله العطية، والمركز الثالث حربة سيف بن محمد بسيف الجفالي النعيمي. والمركز الرابع وصلت أميرة لفهد بن عميرة بن بجاش بن عايضة البهيدة. والمركز الخامس من وصلت رشيدة لفهد بن علي بن عبد الله بن علي المهندي مع المركز الخامس. تهانينا والناموس لمالك النيادية مفاجاتنا في اللحظات الأخيرة بشعار مطلق بن محمد بن ناصر الهاجري. توقيت زمني وقدره 7 دقائق 36:55 جزء من الثاني. تهانينا والناموس على هذا الأداء المميز. المركز الثاني من وصلت مع المركز الثاني في هذه اللحظات الوضيحية، قدمت أداء مميز للأمانة بشعار علي بن عبد الله العطية. توقيت زمني وقدره 7 دقائق 38:70 جزء من الثاني. تهانينا والناموس يا العطية. المركز الثالث من وصلت مع المركز الثالث حرب بالفعل لسيف بن محمد بسيف الجفالي النعيمي، وتوقيت زمني وقدره 7 دقائق 38:88 جزء من الثاني. تهانينا والناموس للجميع. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح عبر هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد. وعلى بركه الله ينطلق الشوط السادس والعشرون الخاص للقعدان اللقايه من مسافه 5 كيلومترات. وعلى بركه الله نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز والبداية وأول الأسماء والانطلاق الأول من قبل من شعار محمد بن راشد بن محمد العذبة. يقدم لنا الانطلاق الأول وينطلق مع الطيب مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني الأسماء وصل القادم والمنطلق نوماس بشعار سليم بن خليفة بن سلطان العويسي مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز يتقدم الحصيني بشعار مسفر بن سعيد بن هادي الغفراني المري مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع المراكز وصل شعار الشهواني يتقدم مع ذرب أو هنا شعار المريخي عبد الله بن راشد بن صقر بن راشد المريخي يقدم لنا ذرب مع رابع الأسماء. خامس المراكز القادم مسعيد بخيت بن حمد بن فران بن قريع المري مع خامس الأسماء. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ونعود مع البداية مع أول
وأول الأسماء والشعارات الحصيني مسفر بن سعيد بن هادي القثراني المري يقدم لنا البداية وأول الأسماء وأول الشعارات. ثاني الأسماء وثاني الانطلاق شعار المريخي يتقدم مع ذرب عبد الله بن راشد بن صقر بن راشد المريخي مع ثاني الأسماء وثاني التحديات. ثالث المراكز وصل القادم والمنطلق ام سعيد بخيت بن حمد بن قريع المري يتقدم مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع المراكز وصل العمدة خالد بن محمد بن بارك المعاضيد يتقدم مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصل القادم والمنطلق وصل دينار محمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري يتقدم مع خامس المراكز. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقل لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. سن اللقاية وشعارات أبناء القبائل. نعود مع اللي غير وانطلق إلى البداية إلى أول الأسماء وأول الشعارات. دينار ينطلق مع البداية أو مسعيد بخيت بن حمد بن فران بن قريع المري يقدم لنا مسعيد مع البداية. وعلى رأس حربة هذا الشوط لائحة 2 كيلومترات وهنا مسعيد مع البداية بخيت بن حمد بن فران بن قريع. ثاني الأسماء القادم والمنطلق وأول نداء للديبل سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت يقدم لنا الديبل مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز وصل القادم والمنطلق دينار محمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء ورابع الشعارات القادم والمنطلق العمدة خالد بن محمد بن مبارك آل علي المعاضيد. وأيضا وصل القادم شعار البريدي يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصل مقادر أو صوقان عبد الله بن حمد بن سعيد بوشارب مع خامس المراكز. وأول نداء أيضا لصوقان مع خامس المراكز. ولكن البداية غير الديبل إلى أول الأسماء وأول الشعارات ويستلم زمام الأمور الديبل بشعار سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. ثاني الأسماء وثاني الشعارات وصل القادم والمنطلق مسعيد بخيت بن حمد بن فران بن قريع المري. وثالث الأسماء القادم دينار محمد بن سالم بن محمد بن عسيكر المري. ورابع المراكز القادم والمنطلق صغان عبد الله بن حمد بن سعيد بوشارب. خامس الأسماء وصل ذرب عبد الله بن راشد بن صقر بن راشد المريخي. ولكن أجواء الكيلومتر الأخير والديبل على البداية على الانطلاق الأول بن بخيت يتقدم مع الديبل مع أول الأسماء سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. ثانيا مسعيد بخيت بن حمد بن فران بن قريع. وأيضا القادم سوقان عبد الله بن حمد بن سعيد بوشارب. والاسم القادم أول نداء لمرافق بشعار صالح بن سالم بن سعد النابت المري يقدم لنا مرافق مع رابع الأسماء. ولكن البداية الديبل مع أول الأسماء الديبل سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. ولكن صوقان غير إلى البداية إلى أول الأسماء عبد الله بن حمد بن سعيد بوشارب مع الفوز مع الانتصار. هنا صوقان ثاني الأسماء مسعيد يحاول اللحظات الأخيرة ولكن الفوز والانتصار مع صوقان. عبد الله بن حمد بن سعيد بوشارب يتقدم مع هذا الفوز ومع هذا الانتصار. تهانينا والناموس لعبد الله بن حمد بن سعيد بوشارب على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء وصل مسعيد بخيت بن حمد بن فران بن قريع المري. وثالث المراكز مرافق صالح بن سالم بن سعد النابت المري. ورابع المراكز الديبل سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. وخامس المراكز
هلا بشعار عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، تهانينا والناموس لمالك صوغان، والتوقيت الزمني والحصول إلى خط النهاية 7 دقائق 33 ثانية و90 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن حمد بن سعيد بوشاري بثاني الأسماء. وصل مسعيد والتوقيت الزمني 7 دقائق 35 ثانية و11 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمالك مسعيد بخيت بن حمد بن فران بقرع المري ثالث الأسماء. وصل مرافق والتوقيت الزمني 7 دقائق 35 ثانية و72 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لصالح بن سالم بن سعد النابت المري. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل من هنا من ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات اللجنه العربيه الاصيله. شوطنا 27 ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعايته، حامل لنا في طياته اللقايه الابكار وال5 كيلومترات هي المسافه الحاضره في هذا الصباح والمحدده لمسار هذه الانطلاقات الصباحيه المميزه. ينطلق هذا الشوط مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، وهذه الشعارات الحاضره والمشاركه في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل مباشره مع البدايه مع المركز الاول وصداره هذا الشوط. من تتقدم هنا انتباه سالم بن محمد بن بخيتها ربحيح المري، من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزه والجميله مع صداره هذا الشوط. بينما المركز الثاني وتابع شعار العطيه من ميمنه الميدان، من يتدخل في هذا الانطلاق والمسار المميز المركز الثالث. المركز الثالث وصول من غربال نايف بن هادي بن حمد البريدي المري، من يصل شعار البريدي مقدما لنا تحديات ايضا المميزه والجميله من خلال هذا التواجد الجميل. المركز الرابع وصول من وقار علي بن محمد بن علي بن هوبش المري مع المركز الرابع وخامس المراكز. وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله في هذا المسار المميز والجميل. وصول مشاهدينا الكرام من قبل هنا بيان فهد بن عبد الله بن غنيمه الدواس الدوسري، من تصل مع المركز الخامس في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل من خلال هذا التواجد الجميل. هكذا هي الاسماء الخمسه الاولى المتقدمه في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع. ولكن البدايه وصداره هذا الشوط القياده هناك مع المركز الاول من تقود الاسماء هنا مرمره محمد بن خالد بن عبد الله العطيه، من يقدم لنا هذا الاسم المشاغب ايضا وهذا الشعار الذي تميز في هذا الصباح. قدم لنا الاسماء العديده في صباح هذا اليوم، يحضر ويقدم لنا مرمره في هذا المسار المميز والجميل. ها هو شعار العطيه يقود الاسماء هنا مقدما لنا انطلاقه هذا الاسم الكبير مع البدايه. بينما المركز الثاني ثاني التحديات وصول من انتباه سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح المري مع المركز الثاني والمركز الثالث. شعار بن هوبش يقدم لنا وقار مع ثاني التحديات او ثالث التحديات. المركز الرابع وصول وقدوم في هذه اللحظات من قبل خطيره محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفه، من يصل مع المركز الرابع والمركز الخامس. وصول وقدوم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله في هذا الانطلاق. ووصلت غربال نايف بن هادي بن حمد البريدي المري مع المركز الخامس. هكذا هي الخمسه الاسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط هناك من تقود الأسماء مع المركز الأول مرمرة مع البداية بشعار محمد بن خالد العطية، من يقدم لنا مرمرة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني ثاني التحديات انتباه سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح المري مع المركز الثاني والمركز الثالث. وقار بن هوبش من تتقدم مع المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع بن نايفة مع المركز الرابع في هذا الانطلاق والمسار المميز. المركز الخامس شعار البريدي يقدم لنا ايضا انطلاقة شعاره من خلال تواجد غربال نايف بن هادي بن حمد البريدي المري مع خامس المراكز. هكذا هي الاسماء المتقدمة مشاهدينا متابعينا الكرام. ولكن البداية مع مرمرة مع المركز الاول وصدارة هذا الشوط.
إذا مرمرة من تقود الأسماء هناك مع المركز الأول بشعارها المميز وشعارها الجميل. هناك في هذه اللحظات أيضا مرمرة ومحمد بن خالد العطية المشاغب من يقدم لنا أيضا مرمرة في هذا الانطلاق والمسار الرائع والجميل. بينما المركز الثاني ثاني التحديات القدوم والوصول من شعار بن نايفة مع المركز الثاني يقدم لنا خطيرة محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري. والمركز الثالث وصول هناك من الجانب الآخر وصلت انتباه سالم بن محمد بن بخيت آل بحيح مع المركز الثالث. بينما المركز الرابع وقار من تتقدم بشعار بن هوبش يقدم لنا وقار علي بن محمد بن علي بن هوبش المري مع المركز الثالث. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل الصلفة حمد بن علي بن محمد المالكي الجهني من يصل مع المركز الخامس. ولكن البداية بن نايفة غير وانتقل نحو صدارة هذا الشوط يقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل مع البداية مع المركز الأول خطيرة محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري مع المركز الثاني. بينما مرمرة مع ثاني التحديات محمد بن خالد العطية مع المركز الثاني. المركز الثالث من الجانب الآخر وقار وشعار بن هوبش في هذه اللحظات من يتقدم علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. والمركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل الصلفة حمد بن علي بن محمد المالكي الجهني. وأيضا وصول من شعار البريدي يتقدم في هذا المسار. ولكن شوف اللي وصل من الجانب الآخر وصول وتقدم من شعار بن جهيم. وصل بن جهيم يقدم لنا خلاص علي بن حمد بن راشد المري يصل. ووصل شعار المهيب يصل شعار الشنجل يتقدم من خلال تواجد خيره محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يصل في هذه اللحظات. وأيضا قدوم ووصول مشاهدينا الكرام واصله هنا بهجة ناصر بن زايد بن محمد بن ترجم السلي يصل أيضا في هذا الانطلاق. ولكن البداية الله يا سلام الله البداية هناك مع الصلفة حمد بن علي بن محمد المالكي الجهني من يغير وينتقل مع صدارة هذا الشوط مع المركز الأول. طارت مع الأجواء النهائية ما شاء الله على هذا العرض المميز والجميل العرض الرائع العرض الأروع في هذا المسار مع شوط ما قبل شوط الختام. هنا البداية والمركز الأول مع الصلفة الناموس مع الصلفة حمد بن علي بن محمد المالكي الجهني. سلام الصلفة سلام المالكي سلام على هذا الأداء المميز والجميل. وصقل طارق على هذا الفوز وهذا الانتصار والعرض المميز والجميل. تهانينا والناموس المركز الثاني من وصلت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام كان الوصول أيضا والقدوم من خطير محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري. المركز الثالث وصلت مشاهدينا الكرام مرمرة محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع كان الوصول من وقار محمد بن علي بن محمد بن علي بن هوبش المري. المركز الخامس كان الوصول والقدوم أيضا من سيوف شنار بن محمد بن طامي الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل تابعنا هذا الشوط ولكن حضرت مع هذا الانطلاق المميز والجميل مشاهدينا متابعينا الكرام الصلفة من أهدت المالكي هذا الفوز وهذا الانتصار 7 دقائق 34 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس الحمد بن علي بن محمد المالكي الجهني على هذا الفوز وهذا الانتصار. واسعد الله صباحك على هذا العرض المميز والجميل. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام مع المركز الثاني في هذا الانطلاق والمسار المميز شعار بن نايفة الذي قدم لنا خطير أيضا في هذا الانطلاق. توقيتها الزمني 7 دقائق 39 92 جزء من الثانية. تهانينا والناموس محمد بن عبد الله بن محمد بن نايفة. المركز الثالث وصلت أيضا مرمرة توقيتها الزمني 7 دقائق 40 ثانية 56 جزء من الثانية. تهانينا والناموس مشاهدينا الكرام لمحمد بن خالد العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمميزة. شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة مع انطلاقة شوطنا 28 من هذه الفترة الصباحية وشوط الختام بالفعل لسن اللقاية فئة الإبكار. انطلاقة ال5 كيلومترات ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. نسير للصدارة للبداية لكي يتابع
جمايل على المركز الأول. محمد بن علي بن حمد بن هوبش المري يقدم لنا جمايل على البداية الأولى. انتقل للمركز الثاني لكي يتابع الشحانية مع المركز الثاني. علي بن محمد بن علي بن سعيد الجربوعي يقدم لنا الشحانية مع المركز الثاني. المركز الثالث أو تابع اللي على المركز الثالث من خلال هذا التقدم تصل الفائزة مع المركز الثالث. راشد بن محمد بن حمد بن محمد الدعية مع المركز الثالث. تنتقل للمركز الرابع لكي يتابع الأسماء القادمة. تصل ضجة وانطلاقة مسعود بن ناصر بن حمد الفهيد المري مع المركز الرابع والمركز الخامس. وتابع الاسم القادم على المركز الخامس. تصل جمايل حمد بن محمد بن سالم بن محمد الخليفة مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع للمراكز الخمس المتقدمة. لكن بنعود للصدارة للبداية بعدما أتممنا النداء الأول للمراكز الخمس المتميزة. أعود للصدارة للبداية لكي يتابع جمايل في هذه اللحظات. محمد بن علي بن حمد بن هوبش يقدم لنا جمايل على المركز الأول. المركز الثاني ينتقل للمركز الثاني لكي يتابع الأسماء التي بدأت بالظهور. أتابع المركز الثاني. تصل الجزيرة في هذه اللحظات. ناصر بن محمد بن راشد بن محمد الدوسري يقدم لنا الجزيرة على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع جمايل على المركز الثالث. حمد بن محمد بن سالم بن محمد الخليفة يقدم لنا جمايل. المركز الرابع أتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة. تصل الهدة مع المركز الرابع. هادي بن فلاح بن هادي بن حباب مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الاسم القادم في هذه اللحظات الذي بدأ بالظهور. أتابع موجره مع المركز الخامس. موجره مع المركز الخامس. راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل. ولكن يا هي أسماء يا هي شعارات نتابعها في الكادر التحتاني في هذه اللحظات. لكن بن هوبش على الصدارة على المركز الأول يقدم لنا جمايل في هذه اللحظات. محمد بن علي بن حمد بن هوبش المري. ولكن أتابع جمايل الخليفة مع المركز الثاني. جمايل وجمايل مع المركز الأول والثاني. المركز الثالث أتابع من تدخل في هذه اللحظات. يقدم لنا موجره مع المركز الثالث. راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي تسلل للصدارة للبداية. ولكن أتابع بن حباب مع المركز الثالث يقدم لنا الهدة من هدة مع انطلاقة المراكز الخمس المتقدمة. هادي بن فالح بن هادي بن حباب الهاجري مع المركز الثالث. المركز الرابع جمايل وانطلاقة شعار الخليفة. والمركز الخامس أتابع اللي وصلت اللي حضرت في هذه اللحظات مع هذا الأداء المميز. اختلط الحابل بالنابل يا اخواني ما بين الشعارات وما بين الاسماء المتعددة. أتابع وصايف بادي بن تركي بن صهيب الدوسري قادم مع المركز الثالث. لكن الصدارة وين؟ القيادة وين؟ بن صهيب بن صهيب بن صهيب. وأتابع أيضا في هذه اللحظات الشعارات الزاهية. بن صهيب بن صهيب على الصدارة على المركز الأول يقدم لنا وصايف. وأتابع أيضا القادمة في هذه اللحظات ضجة مسعود بن ناصر بن حمد آل فهيدة مع المركز الثاني. المركز الثالث بن هوبش يقدم لنا جمايل. أتابع المركز الرابع في هذه اللحظات موجرة لراشد بن ناصر بن راشد الجبر. وأتابع بن بخيت يقدم لنا شعاره ويقدم لنا عشيرة في هذه اللحظات. سالم بن عبد الله بن بخيت. الله
تصل تغريد وانطلاقة الصارم محمد بن بخيت بن برقان، لكن الفهيدي مع الصدارة مع البداية يقدم لنا ضجة من تسبب الضجة في هذه اللحظات، لكن الصارم صارم مع المركز الثاني، وتابع بن بخيت يقدم لنا عشيرة مع المركز الثالث. السلام وين يا اخواني؟ حاير طاير ما بين الابطال، لكن اللي وصلت اللي حضرت الشاهينية صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخية. الله غير الامور المريخية وتابع بمانعة قادم او بمشعاب يقدم لنا سحابة فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب المريخي بن مشعاب. اللحظات الأخيرة ما بين الأبطال، الشاهينية صامدة على الصدارة. سلام يا الغوانم، سلام بو حمد، سلام يا الشاهينية، سلام سق الله دارك يا صقر يا بن حمد يا بن صقر يا الغوانم يا المريخي على هذا الأداء المميز اللي تقدم الشحانية مع انطلاقة شوط الختام. المركز الثاني فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب قدم لنا سحابة مع المركز الثاني. المركز الثالث تغريد لمحمد بن بخيت بن برقان مع المركز الثالث. المركز الرابع لقى لعلي بن حزاب بن راشد بن عبد الله بن قرح. والمركز الخامس من وصلت مع المركز الخامس عشيرة لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. تهانينا اذا مشاهدينا ومستمعينا الافاضل لمالك الشاهينية صقر بن حمد بن صقر الغوانم المريخي. توقيت زمني وقدره 7 دقائق 41 و82 جزء من الثاني. تهانينا والناموس يا المريخي. المركز الثاني وصل بن مشعاب من فاجأنا في اللحظات الأخيرة، قدم لنا في الأمتار المميزة سحابة فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب. توقيت زمني وقدره 7 دقائق 42 26 جزء من الثاني. تهانينا والناموس يا بن مشعاب. المركز الثالث من وصل مع المركز الثالث وصل التغريد لمحمد بن بخيت بن برقان. توقيت زمني وقدره 7 دقائق 45 23 جزء من الثاني. تهانينا والناموس يا الصارم مع انطلاقة المركز الثالث. الكلمة لسعيد المالكي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، شكرا لجميع الزملاء على الوصف شكرا لجميع الزملاء مشاهدينا الكرام الذين تواصلوا بالوصف والتعليق على هذه الاشواط الصباحيه المميزه من خلال هذه الصفحه.